المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله جميعا ممن حضر هذا اللقاء وممن يشاهده بثا على حسابات المكتب التعاوني، ومن يشاهده لاحقا في هذه الأمسية الطيبة المباركة، والتي يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها ممثلا في لجنته العلمية، وتزامنا مع هذا الحدث الثقافي الذي تشهده بلادنا فيما يتعلق بمعرض الرياض الدولي لعام 1438 هجريا، في حديث شيق ماتع عن خير جليس وعن العبادة المهجورة كما يسميها البعض، حديث تجربة وذكريات، وحديث نصائح وإرشادات، ليحل علينا في هذه الليلة وفي هذه الأمسية الطيبة المباركة كل من ضيفينا الكريمين الشيخ محمد بن حسن آل عبد الله العسيري المشرف على مجالس ألق القرائية، وكذلك الشيخ يحيى بن إبراهيم بن مبروك، وكل من ضيفينا الكريمين ممن لهم باع وتجربة طويلة في هذا المجال، وممن رحل إلى معارض الكتب في كثير من الدول الإسلامية والعربية ليحدثنا حديث ود ونصح لإخوانهم الطلاب وإخوانهم القراء وأبنائهم كذلك. نجدد الترحيب بكم جميعا وبضيفينا الكريمين، فحياكم الله جميعا. ولعلنا نستفتح اللقاء بالحديث معكم شيخ محمد عن نبذة عن هذه المعارض وكيف نشأت، وكذلك نبذة عن تاريخ الكتاب، فحياكم الله فضيلة الشيخ. سلمكم الله جميعا. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما علمنا وبما تعلمنا، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. فرصة مباركة طيبة أن ألتقي بهذه الوجوه المباركة وكذلك بالمشاهدين عبر الأثير، لننفع أنفسنا ونثقف أنفسنا، ولعل الله عز وجل أن يكتبنا في العلماء العاملين. أحبتي، الكتاب هو نعم الجليس، وهو الأنيس في الوحدة، وهو الرفيق الذي لا يملك ولا يطلب منك شيئا، وإنما تفتح أوراقه في أي وقت شئت، تستفيد منه، تأخذ من ثماره، ولا يطلب منك مقابلا. حافظ على هذا الكتاب واعتني به واهتم به وخذ الفائدة منه. الكتاب له تاريخ قديم في الأمم الماضية، وذكر هذا في القرآن والكتب المنزلة على الأنبياء الله ورسله عليهم الصلاة والسلام من الألواح وغيرها، صحف إبراهيم وموسى، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وغير ذلك. والقرآن الكريم في آخر الرسالات رسالة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لكنه في العصور الماضية كان تكتب المعلومات أو الآثار أو يعني ما يستفاد منه يكتب على ألواح طينية في العصور القديمة، ثم بعد ذلك في الصلصال على لوائح من صلصال، ثم بعد ذلك انتقل إلى قماش الحرير، يكتب على قماش الحرير كما كان في الصين، ثم انتقل بعد ذلك إلى الكتاب، يعني لما ظهرت ظاهرة الورق، والحمد لله أنها انتشرت وسهلت على الناس كثيرا. يقول ألبرتو مانغويل في كتابه تاريخ القراءة صفحة 149: كان القراء قديما يملكون الكتب من ألواح طينية أو صلصالية، وتحفظ داخل محفظة جلدية أو داخل صندوق، ثم تطورت إلى ألواح من خشب وقطع القماش الحرير، ثم اختراع الورق بعد ذلك. أما بالنسبة لتاريخ المعارض فلعلنا إن شاء الله نتطرق له بعد قليل بإذن الله. جزاكم الله خير فضيلة الشيخ. وفي حديث لعلك تتحفنا يا شيخ يحيى في حديث عن أهمية القراءة ومنزلتها،
خصوصا في حديث يتعلق بنا كأمة إسلامية وكأمة كان أول كلمة أنزلت في دستورها هي كلمة اقرأ، لتتحفنا بذلك جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فأسعد الله مساءكم أيها الأحبة بكل خير، وفرصة طيبة أن نلتقيكم في هذه الدقائق لنتدارس وإياكم هذا الموضوع المهم الذي يدركه كل منا والذي يعلمه الكثير منا، ونحتاج فيه إلى التواصي وإلى العمل به. فلا يخفاكم أن موضوع القراءة وأهمية القراءة من الأساسيات في حياة المسلم وفي عقيدة المسلم. ولماذا؟ لأنكم تدركون جميعا أن أول آية أنزلت على نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام اقرأ باسم ربك الذي خلق. فأول أمر أمر به النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ، بل كرر هذا الطلب مرة أخرى إلى النبي صلى الله عليه وسلم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. وهل نحتاج بعد هذا البيان وبعد هذا الأمر إلى أن نؤكد أهمية القراءة؟ أبدا. فهذا الأمر في غاية الوضوح وفي غاية الدلالة وفي غاية الأهمية. ثم تأتي أيضا آيات أخر في تكريس هذا المعنى. فالنبي عليه الصلاة والسلام لم يؤمر بالاستزادة من شيء كما أمر بالاستزادة من العلم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما، وقل ربي زدني علما. وكيف يأتي العلم إلا من خلال القراءة ومن خلال التعلم؟ النصوص في ذلك كثيرة والأحاديث في ذلك كثيرة، ويكفي حديث الرسول عليه السلام طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. القراءة بلا شك هي نوع من التعلم، بل هي أساس التعلم. فكلما قرأ الإنسان وتعلم وتفقه كان جدير هذا به أن يدرك حقيقة الأمور، وأن يعبد الإنسان ربه على بصيرة، وأن يعمل على بصيرة. وكل هذا لن يتأتى إلا من خلال القراءة ومن خلال التعلم. إذن فالأمر في هذا الأمر يعني واضح لنا أن المؤمن لا ينفك عن القراءة، بل طلب منا كمسلمين أن نتفقه في الدين. فلولا نفر من كل طائفة منهم فرقة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم. التفقه في الدين، وهذا لن يكون إلا من خلال القراءة. وبالتالي هذا سيكون أساس في قوة الأمة المسلمة، لأنه من القوة في العلم، حتى تكون هذه الأمة قادرة على أن تقدم رسالتها للعالم. لن نستطيع تقديم رسالتنا للعالم ما لم نكن أمة واعية قارئة تحمل كتاب ربها وسنة نبيها وتاريخها المشرف لتقدمه لأمم الأرض. فبالتالي نحن كأمة مسلمة وكمؤمنين مطالبين بأن نهتم غاية الاهتمام بهذا الجانب، فضلا على أن طلبة العلم المطلوب منهم أكبر من ذلك وأكثر من ذلك في مسألة القراءة والتعلم والتفقه، لينذروا قومهم ولينذروا هذه الأمم. الحديث عن هذا الجانب الحقيقة يطول، ولا نريد أن نسهب في التنظير، إنما أردنا أن نعطيكم إشارات سريعة في هذا الجانب لنستكمل موضوعنا فيما يتعلق بأهمية الكتب وأهمية المعارض، وضرورة أن يعني نفقه هذا الجانب غاية الفقه لنسير على بينة في أمورنا.
الله لكم شيخ يحيى. فيما يتعلق شيخ محمد بتاريخ الكتاب والكتب ومعارض الكتب، حبذا لو أتحفتمونا بنبذة يسيرة عن هذا الأمر. معارض أو الكتاب تكلمنا عنها قبل قليل. أما بالنسبة لمعارض الكتب، فمعارض الكتب بأجمع تحتفظ بتاريخ ويعني معلومات كثيرة جدا عن تاريخ الكتب في بلدها، وعن تاريخ معارض الكتب كذلك. لا بد أن يكون هناك يعني مدونة يعني تجمع معلومات هذه الكتب. ولعل أشهر معرض أو معرض على مستوى العالم بأجمع معرض الكتاب في فرانكفورت في ألمانيا، لكنه للناشرين ليس للبيع والشراء يعني مثل الحالات الفردية كأحوالنا نحن، وإنما هو للناشرين، وهو يعني تظاهرة ثقافية كبيرة جدا يحضرها من جميع أنحاء العالم، عرب وغير العرب. المعرض بالنسبة للمعارض الدولية التي تهمنا في العالم العربي، فأشهرها معرض القاهرة. معرض القاهرة وقد بدأ منذ 48 أو 49 سنة، من عام 1969 ميلادي. سنويا يقام معرض الكتاب في القاهرة، آخرها الذي قبل شهر تقريبا. شعاره في هذه السنة الشباب وثقافة المستقبل. بالنسبة لمعرض الكتاب في الرياض، هذا المعرض الثاني على مستوى العالم العربي، يتنافس هو ومعرض الشارقة من جهة سواء كمية الحضور للدور أو بالنسبة للقيمة الشرائية. قد يكون في الرياض أكثر من الشارقة، وفي الشارقة دول أحيانا تحضر هناك لا تحضر في السعودية. معرض الرياض يشارك فيه 2,200,000 عنوان، 2,200,000 عنوان من دول عربية وأجنبية، وأكثر من 500 دار نشر غير المؤسسات الحكومية والجامعات. أيضا يتبعه برنامج ثقافي له فعالياته للمهتمين بذلك أو لمن أراد أن يطلع، ويكون هناك ضيف شرف في كل سنة، دولة تكون ضيف شرف للتعرف على ثقافتها وكتبها. كانت معارض الكتب في السعودية قديما، وكلكم شيبان ما شاء الله، كانت في الجامعات، جامعة الملك سعود، جامعة الإمام، جامعة أم القرى، الجامعة الإسلامية كذلك. هذه الجامعات كانت تقيم سنويا معارض كتب، لكنها فيما بعد قامت وزارة الثقافة والإعلام طبعا على مسمياتها السابقة، وزارة الإعلام قامت بدمج معرض جامعة الملك سعود وجامعة الإمام في معرض دولي واحد، تختار الوزارة موقعا له وتجعله مكانا للرواد. الثالث معرض الشارقة، وبعده معرض بيروت حتى لا نطيل. معرض أبو ظبي للكتاب، ويعتبر الأكثر نموا في الشرق الأوسط. معرض الدار البيضاء في المغرب. معرض الدولي في جدة، وهذا أقيم في بداية من عام 1994، ثم استمر 5 سنوات، انقطع بعدها عدة سنوات وأعيد الآن، لكنه أقل من مستوى معرض الرياض بكثير. المعرض الدولي في عاصمة الخلافة الإسلامية سابقا، فين؟ في بغداد الذي يذكر عنه الأستاذ عبد الله الهدلق في كتاب ميراث الصمت والملكوت، يقول أحد المعارض، معارض الكتب في معرض بغداد، افتتح الساعة 8 صباحا، وما أذن الظهر إلا وقد اشتريت جميع الكتب التي في المعرض. شعب يحب المطاعم ولا يحب الكتب؟ عندنا شوارع مطاعم بس ما في شارع علماء ولا شارع ثقافة ولا الفكر. فهذا المعرض تخيل في بغداد، ولذلك شعب يقرؤون هم ومصر. والآن الخليج الحمد لله فيها ثورة معلوماتية كثيرة وتتبع للكتب وقراءة، لكن من سنوات أو من عقود كانت بغداد ومصر وبيروت تطبع. خلاص، هؤلاء يؤلفون، هذول يقرؤون، مصر تؤلف، بغداد تقرأ، بيروت تطبع، بغداد تقرأ. خلاص. طيب، أيضا هناك معارض أخرى في دول مثل اليمن وغيرها، لكنها تكون أقل بكثير. شكرا الله لكم. قبل أن ننتقل للشيخ يحيى، من أراد المداخلة سواء الصوتية أو الأسئلة المكتوبة فليتفضل بكتابتها على الأوراق الموجودة على الطاولات،
والإخوان بإذن الله يجمعونها ويكون لها حيز من الوقت في آخر اللقاء بإذن الله. الشيخ يحيى، من ناحية لعلنا ندلف إلى موضوع معرض الرياض، والحديث لعله يكون عام ليس فقط حصرا على هذا المعرض. كيف نستفيد الاستفادة المثلى من مثل هذا المعرض سواء قبله أو أثناءه أو بعده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا أخوان، أولا نقول عن معرض الكتاب أنه موسم ثقافي وعرس كتبي أو كتبي، وهو فرصة عظيمة ينبغي أن تهتب للاهتبال الأمثل، أن تستغل الاستغلال الأمثل. لماذا؟ لأن المعرض لا يأتي إلا من السنة للسنة، ثم أن هذا المعرض تأتي إليه دور من شتى بقاع الأرض قد لا نجدها في بقية أيام السنة. هذه الدور أيضا تعرض بضاعتها الجديدة في هذا المعرض. أيضا هناك كتب لا تنزل إلا في المعرض، يعني مهما بحثت قبل ذلك أو بعد ذلك في المكتبات الأخرى فقد لا تجد مثل هذه الكتب. فأقول أن معرض الكتاب هو فرصة عظيمة، ويعني هذه الفرصة تستحق منا أن نعتني لها وأن نهتم لها وأن نستغلها أعظم الاستغلال. الحقيقة هناك يعني خطوات معينة للاستفادة من معرض الكتاب من قبل ومن بعد. أولا، لماذا نذهب لمعرض الكتاب؟ طبعا بلا شك يعني كما ذكرنا لكم أن الكتاب موسم ثقافي وفرصة عظيمة. المعرض طبعا يعرض الجديد وما قد لا يوجد إلا في المعرض. المعرض يعرض شتى الفنون والعلوم وفيه المراجع والمصادر المهمة. المعرض يعرض طبعات متعددة ومتنوعة للكتاب، طبعات مميزة حقيقة قد لا تجدها إلا في المعرض. أحيانا قد تكون الأسعار في المعرض مناسبة لدى بعض الدور يعني يكون لديها نوع من التخفيض والحرص على بيع كميات كبيرة من الكتب، فيكون لديها نوع من التخفيض. عموما كما ذكرنا أنه هذا المعرض هو فرصة لطلبة العلم والمثقفين وأصحاب الاطلاع. ما نحتاج يعني أثناء وجودنا في المعرض طبعا هذه النقطة عندي. طيب طبعا يا اخوان، للاستفادة من المعرض قبل ان ندلف الى داخل المعرض، انه الانسان يعد قائمة باهم الكتب التي يرغب شرائها، يعني من قبل يكون لديه يعني بحسب ثقافته وبحسب احتياجه وبحسب سنه يحاول أن يدون أهم الكتب التي يحتاج أن يبحث عنها في المعرض. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني أنه يستعين بخبرات إخوانه وزملائه في من سبق أن زاروا المعارض ليستفيد منهم في معرفة الدور، في معرفة الكتب المهمة. يحتاج أن يكون عند الإنسان أيضا ميزانية معينة للمعرض. يحتاج أنه يعرف وقت المعرض متى يبدأ متى ينتهي. يعني هذه الأمور يمكن هي المهمة في البدء قبل الدخول إلى المعرض. ثم هناك أمور أخرى يعني سنعلمها أثناء التجوال داخل المعرض. شيخ محمد، أيضا نوجه لك نفس السؤال في ما يتعلق بالاستفادة المثلى من المعرض، وأيضا في نهاية السؤال أيضا لو تطرقت شيخنا لمسألة المدخل إلى كيفية بناء المكتبة سواء لطالب العلم أو المثقف والقارئ. بسم الله. بالنسبة لي يعني ما قبل المعرض وأثناء إقامة المعرض أو أثناء تجوالك في المعرض وما بعد المعرض لأن بالصحيح بكسر الراء، لكن اللسان تعود فيبغى لنا وقت لين نمشيه على الصحيح.
لا هذا ما نبغاه. أيوة نريد معرض الكتب. نعم. أول شيء تصفح الموقع قبل زيارة المعرض، تصفح الموقع الخاص بالمعرض وانظر الكتب التي تحتاجها، ابحث فيه، إن وجدتها فالحمد لله، وابحث عن الدار التي نشرته، الدار التي تبيعه، حدد مكانها حسب الخارطة، خارطة المعرض، من أجل أن يعني تصل إلى هذا الكتاب. قد يكون أحد الباحثين متعلق بحثه في الماجستير أو الدكتوراه أو معلومات عنده يريدها من هذا الكتاب مهمة جدا ولا بد أن يقتنيه، فينطلق إليه مباشرة. لا تقول لا أبدأ الصف هذا ثم هذا ثم هذا ثم هذا، يذهب الكتاب هناك، انطلق إليها مباشرة. هذا يعني حسب الخبرات السابقة، والأستاذ يحيى الحقيقة من الأصحاب المميزين في هذا، وأنا دائما أحرص على أن أسافر معه أيام المعرض لأنه مفيد جدا في هذا الباب، لكني أنا سيري بطيء. الثاني الاطلاع على الدليل، إذا هناك دليل مكتوب للمعرض فهذا أيضا جيد، أو إلكتروني. مشاهدة خريطة الموضع المعرض، أيضا معرفة جدول الفعاليات لمن كان له اهتمام، تحديد احتياجاتك من قبل، كتابة القائمة كما ذكر الشيخ يحيى قبل قليل، كتابة قائمة تحدد احتياجك من الكتب. ثم إذا في كتب أخرى تكون في المرتبة الثانية لا بأس، دونها وابحث عنها، لكن بعد ما تحصل الكتب الأولى حتى لا تنفد وتنتهي. اختيار أنسب الأوقات كالصباح والناس باقي نايمين، خاصة في يوم السبت وقت الإجازة يكون مناسب جدا. استعراض مكتبتك قبل الذهاب للمعرض من أجل ألا تكرر، إلا إذا كتابا له تحقيق، كتاب اللي النسخة اللي عندك ما هي محققة، وجدت تحقيقا كرسالة علمية أو غيرها تحرص عليها. أصبح المعرض فرصة وموعد لإصدار الكثير من الكتب، وكثير من المؤلفين يعني يوقت تنزيل كتبه في البلد اللي فيه المعرض على وقت بداية المعرض حتى يعني يكون لها سوقها. أثناء زيارتك للمعرض حدد اتجاهك حسب الخارطة، اصطحب من يعنيك أمره أو من يعينك في تحديد عناوين أو فائدة في المعرض. مساعدة الآخرين ممن يسأل، التواصل مع الناشرين تواصل جيد ووثيق، تبادل عناوين جيدة مع الجروبات أو المجموعات الكتبية لأنهم يعني مفيدين في هذا الجانب، والمفترض من قبل المعرض أو المعرض بعدة أيام. فحص الكتاب قبل أن تشتريه، وأنت في المعرض افحص الكتاب جيدا، لا يكون فيه سقط، لا يكون فيه مسح أوراق، لا يكون فيه كذا كذا أو مزق مشلوع من الوسط، وهذه نكب فيها كثير. لا تغتر بكتابة الأكثر مبيعا في العالم أو الأكثر مبيعا أو الطبعة 20-30 من كتب التافهين، لا تغتر بها. ابحث عن الكتب التي تحتاجها أولا. إن كنت ممن يطيل المدة في البقاء في المعرض، الكتب النادرة اشترها من البداية، لا تقول بأخر إلى الأخير. الكتب المتوفرة اتركها لنصف المعرض أو آخره من أجل أن يقل السعر، لأنه في البداية يكون طمع وجشع أصحاب الدور كبيرا جدا، يعني مثل كتاب الرحلة العلمية، نعم للمسيري، الرحلة الفكرية للمسيري، رحلتي الفكرية، سيرة ذاتية له ب80 ريال في المكتبات، منزلين في المعرض ضعف السعر 160. لا الطب موجود حتى في المكتبات. خلاص، فكن على حذر. بعد الزيارة قرر هل ستزوره مرة أخرى أم لا. كثير من الشباب يقول خلاص أنا ما استفدت وأشوف أن المعرض ما له داعي، بألقى كتبي التي أحتاجها في المكتبات متوفرة. الإبلاغ عن الأسعار الغالية في اللجان المهتمة أو إدارة المعرض، بلغ الدار الفلانية يبيعون الكتاب هذا بسعر مفرط. أيضا الاحتساب على المنكرات قدر الإمكان، لأنه المشكلة أنه أصبح المعرض مختلط من عدة سنوات والله المستعان. الإفادة من الكتب التي اشتريتها، فإذا رجعت إلى البيت ابدأ واقرأ، لأن الكتب بعضها وقتي قد يكون لذاك العام، مدة عام عامين تنتهي مادتها، يعني ما عاد تستفيد منه فيما بعد، فاقرأ هذه الكتب التي اشتريتها. سؤال الآخرين عن مدى فائدتهم من زيارة المعرض. بالنسبة للتكوين طيب لا بأس. الله لك الشيخ يحيى، أيضا إذا كان لك إضافة أو حديث عن نفس الموضوع فيما يتعلق بالمعرض.
استكمالا أيضا لما يجب أن نهتم له داخل المعرض، أيضا نقاط في غاية الأهمية أذكر بها، وهي البحث عن الدور المميزة التي لديها إصدارات متميزة. هناك يا إخوان في المعرض دور أو مكتبات عرفت بصفاء منهجها وسلامة منهجها وصحة توجهها. جل ما لديها أو معظم ما لديها من الكتب هي كتب نافعة ومفيدة ومميزة، ولعلي أذكر بعض هذه الدور لمن يعني لا يعرفها. من الدور المميزة يعني في المعرض دار رسالة البيان، رسالة البيان، وأيضا مكتبة تأصيل، ومكتبة تكوين، ودار نماء أو مكتبة نماء، ودار عمار. هذه من الدور اللي من الخارج تأتي. في دور داخل المملكة يعني مثل كنوز إشبيلية، ودار الفضيلة، ودار الفكر أو دار الفكر المعاصر، وأضواء السلف، وابن الجوزي. هذا على سبيل التمثيل لبعض الدور اللي عرفت يعني بتميزها في المنهج. مثل ما ذكر الأستاذ محمد، المسح المنظم والشامل للمعرض مع تأجيل بعض الدور. يعني احرص فعلا أن تأتي جميع المعرض، وبعض الدور ممكن يعني تتجاوزها إلى غيرها وتؤخرها، لأن هناك حقيقة في كتب تنفد من البداية عند بعض الدور، لأنهم يأتون بنسخ أو كميات محدودة. فإذا ننطلق إلى الدور المهمة والمكتبات المهمة ثم نعود للدور الأخرى. مثل ما ذكرنا التواصل مع زملائك فيما وجد، وإبلاغهم أو سؤالهم عن الكتب المميزة، هذا ضروري أنك تتواصل مع زملائك. مثل ما ذكر الإيجابية والسلوك الأمثل. من النقاط الهامة أيضا لا تغتر بالتجمع والتكالب على بعض الدور، فالناس لا يميزون. أحيانا بعض الشباب يرى يعني ناس متجمعين على بعض الدور ويظنون أن هذا التجمع يعني ذا فائدة، وهو لا يعدو أحيانا فيه دعايات معينة أو كتب معينة قد لا يكون لها تلك القيمة والأهمية. فلا نغتر بهذا، ويهتم الإنسان وعليه أن يتفحص حقيقة الأمر وحقيقة الكتب. اشتري ما يناسب سنك وعقلك واهتمامك. تنقل لوحدك بدون صديق، لأنك قد تشغله ويشغلك، وقد يؤخرك، وأنت تحتاج أنك تنطلق في المعرض. لا بأس من التواصل فيما بينكم بوسيلة الاتصال. اقتناء الطبعات المميزة. مصادفة بعض المفكرين والكتاب في المعرض أيضا واستشارتهم. أحيانا قد يعني تجد بعض الكتاب المميزين أو بعض الشخصيات الشهيرة، ممكن تستشيرهم وتسلم عليهم سلاما سريعا. نحذر حركات بعض دور النشر، يعملون يعني دعايات، وأحيانا لهم طريقة في العرض معينة لجلب الناس، يعني يعرف هذا الأمر. طبعا فرز الكتب كما ذكر. ماذا نحتاج بعد المعرض؟ هذه أيضا نختم بها. بعد أن يعني تجولنا أيام في هذا المعرض، في نقاط هامة أيضا ينبغي أن نقف عندها. النقطة الأولى وهي فرز الكتب من جديد وتصنيفها. أنت اشتريت من الكتب من المعرض كمية من الكتب، عليك إذا عدت أن تصنف هذه الكتب، تصنفها حسب يعني أهميتها، حسب فنونها، حسب مؤلفيها. يعني كما يقولون بعض الكتب أبناء أو بنت وقتها. يعني بعض الكتب تحتاج منك اهتمام عاجل وتقراها عاجلا، لأنه هذا وقتها. ربما بعد وقت يسير لا تبقى لها هذه الأهمية، لأنه يتكلم عن أحداث معينة وعن ظروف معينة. استعراض شامل للكتب بالاطلاع السريع على مضامينها. أنت ممكن هذه كتبك تستعرضها،
تأخذ هذه الكتب وتتصفحها تصفح عاجل وسريع، تعرف مضامينها وموضوعاتها، مقدماتها من خلال الفهرس، تعرف ما في هذه الكتب. يعني مهم أنه نستعرضها، لأنك ربما هذا الكتاب لا تعود إليه من قريب، من الآن فرصة أنك تستعرضها. من النقاط الهامة العزم على البدء بالقراءة الجادة لهذه الكتب وفق أهميتها وتسلسلها. هذه أيضا لابد أن تكون في الحسبان، لأن بعض الإخوة بعد ما يشتري هذا الكتب ويعود بها يأتي فيرصفها في مواقعها في داخل غرفته أو على يعني رفوفها وينسى منها، فيأتي المعرض الثاني والثالث ربما وهو لم يقرأ تلك الكتب التي أخذها في المعرض السابق. وهذه مشكلة يا أخوان، تراكم الكتب السنة بعد السنة مع عدم استغلال الإنسان لوقته بقراءتها يحدث عنده أنه يفوت على نفسه خير كثير وعلم كثير، فيهتم لهذا الجانب. آخر نقطة أو قبل الأخيرة، أنه يكون للإنسان برنامج يومي جاد للقراءة. لا بد أن يكون لديك برنامج يومي للقراءة لا يقل عن ساعة أو ساعتين، لا بد أن تلزم نفسك بساعة أو ساعتين يوميا في قراءة جادة. وهذه القراءة تعتمد على أنك يعني تجرد هذا الكتاب ويكون معك القلم وتلخص وتدون الملاحظات وتعلق وتقف مع ما قرأت، تأخذ وقت فيما قرأت. الأمر الخامس وهي التدارس مع أهل القراءة. طبعا لا بد أن لديك يعني زملاء وأصدقاء مهتمين بالقراءة مهتمين بالكتب. من المناسب أن يكون لكم برنامج تشتركون فيه جميعا، برنامج قراءة سواء عبر وسائل الاتصال أو بلقاءات معينة وتتدارسون. هذا مهم جدا مهم جدا، وهو مما يعني يساعد الإنسان على نفسه مع الآخرين، أنه يشترك معهم في برنامج قرائي لكتب معينة ويكون هناك مناقشات ويكون هناك يعني متابعات. هذا يعني باختصار. الله يجزاك. الحديث لكم شيخ محمد، وإن كان لكم من إضافة فيما يتعلق بدور النشر، وحبذا لو عرجتم أيضا على بعض أهم دور النشر فيما يتعلق ببعض الدول العربية والإسلامية سواء في مصر أو لبنان أو دول المغرب الإسلامي. وأيضا سؤال آخر هو فيما يتعلق بإشكالية يواجهها بعض القراء وبعض المشترين ومقتني الكتب، أنه قد يأتي عليه المعرض القادم وهو لم يستطع أن يقرأ، وحتما بعضهم مقتنياته أكثر من قدرته فيما يتعلق بالقراءة. ولكن هل من طريقة حتى يعني لحل هذه الإشكالية ولو جزئيا؟ بسم الله. بالنسبة للدور في العالم العربي، الشيخ يحيى ذكر بعض المراكز المهتمة، خاصة الميل الآن كثيرا في قراءة الشباب النواحي الثقافية والفكرية، وذكر مثل مركز البيان وتأصيل والفكر المعاصر وغيرها. أيضا في العالم العربي هناك مثل المكتب الإسلامي في بيروت، وكتبه مهمة جدا وتعنى بكتب السلف رحمهم الله وتحقيقها، وأيضا يطبع كتب أخرى مثل دار وهبة في مصر. دور كثيرة مهتمة بتراث المسلمين، ولكن بتحقيقات جيدة وطباعات جيدة مميزة. اسأل عنها، أو ارجع إلى قبل المعرض، ارجع إلى مذكرة الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله، عضو هيئة كبار العلماء، في أشرطة السنيدي لما كان يسأله عن المكتبات، كيف يكون طالب العلم مكتبته، بهذا العنوان: كيف يدون طالب العلم مكتبته. تريد كيف يبني، نعم، كيف يبني طالب العلم مكتبته. هنا يعني من خلال هذه المادة اجلس عليها جلسة فعلا مركزة، ودون الكتب التي تريد شراءها من خلال الطبعات التي ذكرها الشيخ، لأنه فعلا مميز في هذا الجانب على مستوى العالم، مميز في الكتب الشرعية والكتب التاريخية وكل شيء ما شاء الله تبارك الله موسوعة. فيعني ليس مستغربا عليه مثل هذا الأمر. هذا بالنسبة للدور التي موجودة يعني في خارج الإطار أو خارج بلدنا. هناك من ناحية الشغف بالقراءة، ابن الجوزي رحمه الله يقول: إذا وجدت كتابا جديدا فكأنما وقعت على كنز. هل هذا نجد في نفوسنا؟ إذا وقعت عيني على كتاب جديد فكأنما وقعت على كنز، أو كأنما حصلت على كنز.
وكان إذا وجد الكتاب وفرح به فرحا شديدا أحيانا لا يجده يباع، يجده مثلا بخط مؤلفه أو نسخة عند شخص من أصحابه أو من معارفه فينسخه، إن لم يجد وقتا لنسخه أو رفض صاحب الكتاب فيقول ائذن لي بقراءته، وما شاء الله مخزون هائل، يعني كأنما ينسخه في ذاكرته. كما ذكر عن الشافعي رحمه الله أنه إذا فتح الكتاب ليقرأه يضع يده كفه على الصفحة اليسرى وهو يقرأ اليمنى حتى لا تسبق عينه إلى الصفحة اليسرى فيلتقط بعض الكلمات فتشتبك، من قوة الحافظة والذاكرة. وهو الذي يقول: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وقال: أعلم بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. زوجة الإمام الزهري تقول: والله إن كتبك أشد علي من 3 ضرائر، 3 شرايك، لأن وقته مع الكتب دائما. كما قيل أيضا عن الإمام عبد الله بن المبارك أمير المؤمنين في الحديث رحمه الله، يعني: ألا تستوحش من جلستك لوحدك، تعال اجلس معنا سولف معنا. قال: إني أجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، يعني يجلس مع الحديث، يجلس مع أخبار الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. موشي ديان الإسرائيلي اليهودي، موشي ديان يقول: العرب لا يقرؤون، وإذا قرأوا لا يفهمون، وإذا فهموا لا يعملون. الحمد لله أن العالم الإسلامي فيه الآن ثقافة واسعة وفي تحرك في هذا المجال كثيرا، من أجل أول شيء تعبدا لله عز وجل وقل رب زدني علما، والأمر الثاني حتى نبطل كلمة هذا الرجل، وإن كان لا يعنينا في شيء، لكن أحيانا يقع العدو على الجرح. في الغرب يضعون في كل حي مكتبة، ونحن مكتبات، يلا نمشيها مكتبات. لا تسأل عن البوفيهات والمطاعم. يقول الذهبي في ابن الجوزي، يقول عن ابن الجوزي: لا أعلم رجلا ألف مثل هذا الرجل. ويقول ابن تيمية: عددت له أكثر من 1000 مصنف ورأيت له بعد ذلك ما لم أره. يعني أحيانا تكون رسائل صغيرة لا يظن أنها مجلدات كلها. ابن عقيل الحنبلي رحمه الله له كتاب الفنون، طبع منه 2 أو 3 فقط. كم هذا المجلد؟ 800 مجلد هذا الكتاب، الفنون، لابن عقيل الحنبلي، غير صاحب الألفية في النحو، خاصة أنكم تحبون يا طلاب الجامعات. كان أبو العلاء الهمداني يسافر ويحمل كتبه على ظهره. ومحمد بن إسحاق الأصفهاني تغرب 40 عاما ثم عاد ومعه 40 حملا من الكتب. ابن عقدة رحمه الله تعدل كتبه حمل 600 جمل، 600 جمل مع كتابين 3. جيد، بس اقرأها وزد عليها، اقرأها وزد عليها. العلامة الألباني رحمه الله كان يبقى في المكتبة الظاهرية طوال ساعات النهار، ما يقارب 12 ساعة، ويوم من الأيام يبحث عن كتاب فصعد سلما، سمعتها قديما من الشيخ عايض القرني في دروسه في جامع أبو بكر الصديق، طبعا بعد ما ولدته أنتم أكيد ب20 سنة. يقول صعد على سلم مرة من المرات وظل يبحث عن رجل في سند الحديث أو عن تخريج حديث 7 ساعات أو 8 ساعات على السلم. ولذلك خرج لنا الإمام المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله. يعني لن يأتي هذا الأمر ولن تأتي لك هذه المنزلة إلا بشيء من التعب أو بتعب شديد وكثير. نعم. أيضا الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله يذكر عنه أنه مر على مكتبة من المكتبات بجوار الحرم النبوي، الحرم المكي، ووجد كتابا نادرا 2 أو 3، فسأل البائع فبالغ البائع في السعر، خلاه الشيخ، ترك الكتاب وذهب يصلي في الحرم، ثم ذهب إلى الشيخ ابن باز في العزيزية رحمه الله، فقال له: ما أخبارك يا أبا عبد الله، مشان الشيخ بكر، يا أبا عبد الله مع الكتب، لأنه يعرف أنه مهتم بالكتب ويسافر لها. فقال: أخيرا وجدت يا شيخ كتاب كذا وكذا في المكتبة الفلانية بجوار الحرم لكنه غالي. قال: اشتريته؟ قال: لا. قال: اذهب اشتري وجيب لي نسخة، لأنه قال له 2 أو 3. قال: فذهبت إلى المكتبة وللأسف لم أجد الكتاب.
قال جاء شخص بعدك واشترى النسخ كلها 2 أو 3. ممكن ربما يكون هو ولا الشيخ صالح آل الشيخ ولا هو أمير الكتب ما شاء الله، ربما أحد هؤلاء أو غيرهم. اللهم صل على رسول الله. مرة من المرات وجدت كتابا في المكتبات اللي مقابل مدرسة الرواد، كانت كلية الشريعة أول طريق الطائف، كلية الشريعة وأصول الدين، فرع جامعة الإمام قديما كانت هناك. فكان في المكان اللي أمامها مكتبة الأنصار المهاجرين أبها الحديثة، فوجدت كتابا للشيخ بكر أبو زيد ابن القيم حياته وآثاره، اللي هو مقدمة رسالته الماجستير، مقدمة في مجلد. فوجدت الكتاب كأن فيه شوية غلاء، يعني نفس حركة الشيخ بكر، ولم أسمع بها ذاك الوقت يعني بعد. فوجدت هذا الكتاب تلك الأيام المجلد ب30 25، فكأني وجدتها 35 أو 40، قلت لا أخلي يعني بينزل. وسبحان الله أجي بعد فترة لم أجده، وأبحث عنه والله سنوات في أبها، الرياض، جدة، مكة، المدينة، لم أجده، حتى طبع فيما بعد عدة سنوات طبعة أخرى، والحمد لله حصلنا عليه وتوبة من الحركة هذه. فإذا في كتاب مهم أو مؤلف تعشق مؤلفاته وتحب مؤلفاته، خاصة أنها على منهج سليم، فلا تفرط ولو فيه شوية غلاء، اشتري الكتاب. هذه يعني معلومات بسيطة عن الشغف بالكتاب. ما أدري في جانب. شيخ يحيى، فيما يتعلق أيضا بتكوين المكتبة، سواء لطالب العلم أو القارئ والمثقف، وأهم سؤال فيما يتعلق بهذا الجانب، ما هي أهم الكتب التي يجب ألا تخلو منها مكتبة هؤلاء؟ بسم الله. لا شك يا إخوان أنه طالب العلم لا بد أن يكون لديه مكتبة، وأن تكون هذه المكتبة مؤسسة تأسيسا جيدا وصحيحا. لعلي أشير في هذا الجانب إلى كتابين مهمين يعني لطلبة العلم فيما يخص تكوين المكتبة أو في طلب العلم عموما. كتاب الشيخ بكر أبو زيد حلية طالب العلم، معروف لكم، من أهم الكتب في هذا الجانب، تكوين المكتبة. وكتاب آخر ربما يكون أقدم منه، وهو برنامج عملي للمتفقهين للشيخ الدكتور عبد العزيز عبد الفتاح القارئ. هذان الكتابان يعني مهمان في تأسيس المكتبة أو نواة المكتبة، وأهم ما ينبغي أن يكون فيها من العلوم. تكوين مكتبة يا أخوان أمر سهل جدا، ما على الإنسان إلا أن يعني يستعين بإخوته وأهل الخبرة في هذا المجال وأهل الكتب، أو يعود إلى ما كتب في هذا الجانب مثل ما ذكرنا. فستشير هذه المراجع إلى أهم الكتب التي على طالب العلم أن يقتنيها في مكتبته. طبعا في كل فن من الفنون يا أخوان كتب متدرجة، في كل فن من الفنون. وقبل ذلك يعني نذكر أن المكتبة لا بد أن تكون مصنفة وفق الفنون، ولعلي أذكرها أيضا عاجلا وهي معروفة لكم. فمن أجل العلوم القرآن وعلومه، أو القرآن وعلومه، ثم السنة وعلومها، ثم العقيدة، فالفقه وأصول الفقه أيضا معه، فالسيرة والتاريخ والتراجم، هذه ممكن تدخل في تصنيف السيرة والتاريخ والتراجم. فكتب الرقاق والآداب، كتب اللغة العربية، الدعوة والتربية، الفكر عموما أو الفكر المعاصر. ويمكن أن يضاف إلى هذه الفنون غيرها حقيقة، لكن هذه أهم الفنون التي ينبغي أن تحتوي عليها المكتبة. طبعا في كل فن يا أخوان من هذه الفنون كتب متدرجة، تبدأ
من اليسير المختصر إلى الموسوعات، وهذه الحمد لله يعني أيضا معروفة ومدونة في كتب العلماء، لعلنا نشير إلى بعضها الآن. طبعا أيضا الإنسان عليه بحسب سنه وبحسب ثقافته وبحسب مستواه العلمي والفكري أن ينتقي الكتب التي تناسبه، وإن كان هناك رأي آخر أنه أو توجه آخر أنه الإنسان يقتني ما استطاع من الكتب، لكن يعني رأي الأساس هو أن الإنسان يقتني من الكتب ما يناسب عقله على الأقل في مرحلة، ثم بعد ذلك ممكن الإنسان مع كلما ارتقى وتطور في علمه أن يقتني كتبا أخرى. لعلي أذكر سريعا. طيب، بالنسبة فيما يتعلق بالكتب التي ممكن اقتناها فيما يتعلق بالقرآن وعلومه، طبعا ينبغي لطالب العلم أن يكون عنده عدد من التفاسير المهمة لطالب العلم، وتبدأ من التفاسير المختصرة وتتدرج إلى التفاسير المطولة. فمثلا من أشهر التفاسير المهمة تفسير ابن سعدي، الشيخ عبد الرحمن بن السعدي، تيسير الكريم المنان، أو تيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان. يا أخوان، هذا التفسير من أعجب التفاسير برغم اختصاره، إلا أنه يعني من أهم كتب التفاسير لطلبة العلم. وفيه الآن مثلا من الكتب المختصرة التي أخرجت مؤخرا التفسير الميسر الذي طبعه مجمع الملك فهد لطبعة المصحف الشريف، وفيها مختصر التفسير الذي طبعته مركز تفسير. فيها زبدة التفسير من تفسير الشوكاني. فيها مختصرات لتفسير ابن كثير في تيسير العلي القدير فيه، وفي عمدة التفسير. هذه المختصرات يعني المهمة حقيقة في جانب التفسير. في عندنا أصول التفسير أيضا للشيخ ابن عثيمين. أيضا العلوم الفرعية أيضا أو علوم الآلة مهمة جدا، أصول التفسير مثلا للشيخ ابن عثيمين أو لشيخ الإسلام ابن تيمية. طبعا كتب التفاسير أيضا مثل ما ذكرت هي تتدرج من المختصر إلى المتوسط. مثلا ممكن نقتني تفسير ابن كثير، تفسير طلبة العلم مثلا المتقدمين أكثر، هناك تفسير التحرير والتنوير، هذا يعني من الكتب المتقدمة كثيرا حقيقة. طيب، في السنة النبوية ممكن الإنسان يبدأ برياض الصالحين، مختصر البخاري، مختصر مسلم، في مختصرات للسنن أيضا، ومعها أيضا في مصطلح الحديث أو علوم الآلة أيضا هناك أيضا كتب مختصرة. في العقيدة مثلا كتب الشيخ حافظ حكمي، ومن أشهرها اعتقاد الطائفة المنصورة أو 200 سؤال وجواب في العقيدة، وبعد ذلك ممكن يرتقي إلى معارج القبول. وهناك أيضا في كتب العقيدة الواسطية، العقيدة الطحاوية اللي هو المتون أيضا في هذا الباب. في الفقه أيضا هناك مختصرات، هناك كتب قديمة وكتب حديثة. العمدة من الكتب القديمة مثلا. في من الكتب المعاصرة فقه السنة، فيه منار السبيل، هذه من الكتب المعاصرة. طيب، يعني الحقيقة الوقت ربما يضيق علينا في ذكر أهم الكتب في كل فن من هذه الفنون، لكن مثل ما ذكرت لكم بإمكان الإنسان يستعين بأهل الخبرة في هذا المجال، أو أنه يعني يعود إلى الشبكة ويطلب مثلا برنامج طالب العلم أو أهم الكتب لطالب العلم، سيجد يعني الإجابة وافية وشافية في هذا المجال، لأنه الوقت يضيق علينا ولا زال هناك محاور. هذا يعني ما تيسر حول هذا الأمر. شكرا الله لكم شيخ.
شيخ محمد، فيما يتعلق أيضا بالمعرض بفتراته، فترات المعرض معروف بأنها تقريبا مدة أسبوعين 10 أيام. هل هناك فرق بين بدايته ونهايته ووسطه؟ ميزات وإيجابيات فترات المعرض سواء في الأيام والمدة أو سواء في الأوقات؟ قبل هذه النقطة أعرج على أحيانا الضائقة المادية، أو كوني ما زلت طالبا وما عندي راتب، ما عندي مال. فالكل الحمد لله أنه تيسر الكتب على الشبكة اللي هي الPDF، نفس الكتاب الذي هو مطبوع نفسه موجود في الPDF. فالحمد لله هذا يعني يبعدك عن أن تعتذر عن توفر الكتب معك، ومنها المكتبة الشاملة ما شاء الله التي تحوي يعني الآلاف من الكتب، سواء في السنة وفي التفاسير، في العقيدة، في الفقه، في كل شيء. فلا يعني ليكن عندك أيضا اهتمام بهذا الجانب، لأن الكتب الورقية قد لا تتيسر لك سواء ماديا أو لبعدها أو ندرتها أو عدم وجودها. بالنسبة لفترات المعرض، فمن خلال السنوات الماضية هناك فترة البداية وفترة الوسط وفترة النهاية. البداية من إيجابياتها أنك تجد الكتب أمامك كلها متوفرة، ويحرصون على أن تكون البائعين والناشرين على أن تكون جميع الكتب متوفرة في أول يوم في المعرض. هذه ميزة. الميزة الثانية أنك تمر على أكثر من مكتبة وتلحق على الكتب قبل أن تنفد. لكن هناك مشكلة اللي هو إيش؟ الأسعار غالية، لأنهم يشوفون أن جايين نهيمين للمعرض ونبغى نشتري. فلذلك إن قلت كما قلت قبل قليل، إذا فيه المعروض من الكتاب هذا كثير فاتركه يومين ثلاثة ثم ستجده يخف. إذن هذا بالنسبة للفترة الأولى بداية المعرض. بالنسبة لفترة المنتصف، في الغالب فترة المعرض 10 أيام إلى أسبوعين. في المنتصف، منتصف المعرض، تقل الأسعار شيئا، لكن قد تفوت عليك بعض الكتب. أيضا في جانب آخر إيجابي في هذه الفترة اللي هم المنتصف وفي النهاية أيضا، اللي هي أنه أحيانا وزارة الإعلام تمسك بعض الكتب عندها ما يمديها تجردها، هل تسمح لها بالبيع أو لا، فلا تنزل إلا متأخرة في نصف المعرض أو في نهايته. فهذه تفوت على من جاء في أوله، خاصة الآفاقيين مثلنا اللي يجون من أماكن بعيدة. تحجز أنت على يومين ثلاثة في أول المعرض، ما تجد الكتاب هذا ترجع، لكن ممكن أنك توصي أحد تعرفه. نهاية المعرض يحرص أصحاب الدور على بيع كل ما لديهم عشان ما يتكلف بالشحن في العودة ويخسر فلوس، فيبغى ينفق اللي عنده. هذه فرصة في رخص الأسعار، لأنه يبغى يبعد كل شيء عنده. لكن قد تفوتك كما قلنا الكتب المميزة في البداية أو النادرة، خاصة النادر أو قليل الوجود قد لا تدركه. ويتميز أيضا آخر المعرض بقلة الزحام. في أوله يأتون العالم مثل الذر ويبدأون يقلون شيئا فشيئا. لا تترك زيارة مكتبات الكتاب المستعمل إن وجدت في المعرض، الكتاب المستعمل. لكن من النصائح فيه أنه لا تري البائع أن هذا الكتاب الحمد لله أثار عندك، أنا أدور عليه من سنين، خلاص بيطب في السعر فوق، سعره 50 يقول لك ب120 عشان تقول له لا تكفى 100، تكفى الله يوفقك، والله أني أدور عليه من زمان ولا تستغل أني تكفى، قال يلا هات 100 وهو ب50. فلا تشعر البائع أن هذا الكتاب مهم عندك وأن لا اسكت، اشتره بكل هدوء وبدون ما تحدث ضجة. هذا بالنسبة لفترات المعرض. شكرا لكم شيخ محمد. في نهاية هذا اللقاء شيخ، كان من حديث يعني يرفع الهمة فيما يتعلق ببعض نماذج القارئة أو المهتمين أو المهتمة بالكتب والمكتبات. ذكرنا قبل قليل نماذج من سلفنا الصالح رحمهم الله، ابن الجوزي وابن عقيل الحنبلي وكلام الذهبي وابن تيمية عن الإمام ابن الجوزي، وكذلك ذكرنا نماذج أخرى من النماذج المعاصرة. الشيخ عبد الكريم الخضير والشيخ صالح آل الشيخ والشيخ عبد الرحمن المحمود، يذكر عنهم الشيء العجب في جمع الكتب
وفي قراءتها، ليس مجرد جمع فقط، حتى لا نطب في مسألة ونترك الفائدة من هذه الكتب. فيعني يذكر عنهم الشيء العجب، وأن بعضهم مكتبته دورين مستقلة مثلا، أو عمارة كاملة وساكن هو في عمارة جنبها، مسوي له عمارتين، واحدة مكتبة وواحدة للعائلة. شيء عجب في تتبعهم للكتب. بعضهم يقول الشيخ عبد الكريم الخضير يشتري من الكتاب 3 نسخ، أحيانا يجي في المكتبة 5 نسخ ولا 6 بس، الشيخ يأخذها كلها، يأخذ 3. ليه؟ يقول فيما سمعت، الله أعلم عن صدقها، كتاب يكون له هو ويكتب عليه تعليقاته خاص به هو. الكتاب الثاني للإعارة، لو أحد أحرجه ولازم يستعير هذا الكتاب وهو غير موجود وغير متوفر فيعيره، هذه نسخة للإعارة. النسخة الثالثة لو صار لأي النسختين تلف، لا قدر الله بحرق مثل ما أحرقت أو مثل ما احترقت مكتبة أضواء السلف، وهي من المكتبات الغالية لأنه يأتي بكتب نادرة، لكنه يرفع السعر مرة. كتيب مثل هذا وأصغر منه والله لقيته ب3000 ريال، ما تتجاوز صفحاته 80 صفحة إلى 100 صفحة، ب3000، ومكتوب بقلم رصاص، ما أدري ليش بقلم رصاص، قال لقي الحبر أو شيء عشان يغيرها بعدين 4، لا إن شاء الله ينقصها. احترقت مكتبته قبل 2 أو 3. الآن يبيع في المكتبة أجزاء من اللي أحيانا جزء واحد سلم من الحريق، لكنه ما سلم من ليات الدفاع المدني، فوصله الغرق. للكتب آفات تضر بها، فالفار يخرقها، والماء يغرقها، والنار تحرقها، واللص يسرقها. هذا في بيت شعر لكن يقبلوه، مدري كيف جاء. خلاص في لصوص كتب. ايوه في لصوص، يا كثرهم يا كثر لصوص الكتب، الله المستعان. فلذلك احذر، يعني خاصة من الكتب اللي هي موجودة في المساجد وقف، ويعجبك الكتاب هذا أو تبحث عنه ما لقيته ويلا يشله ويروح به البيت، لا، هذا وقف تحاسب عليه يوم القيامة. وأيضا يسرقه من، أنا أعرف أحد الأشخاص وجدت عنده كتابا مكتوب عليه اسم صاحب الكتاب، وأعرف أنا صاحب الكتاب، يعني لما رأيت اسمه هذا الكتاب لفلان، قال إيوه. قلت طيب كم له عندك، يعني عسى خلصت الكتاب عشان تعيده؟ قال لا قريته زمان وخلاص. قلت طيب رجعه. قال ما عاد سأل عنه. سلامات، ما عاد سأل عنه. طيب ويش هذا كتابه هو، يعني لو أنه مهتم بيسأل عنه علشان أرجعه له، لا، هذا مثل العارية عندك. ولذلك لا تعر كتابا. بعضهم يقول الكتاب مثل الزوجة، والله صعبة ذي، قوية لكن ايش تسوي؟ يعني يقول من حرقته وألمه لما فقد من الكتب. وأنا فقدت والله كتب، والله ما أدري عند من، هذه مشكلتي، ما دونت وغفر الله لهم ما أعادوها. وكتب نادرة غير موجودة، والله ما رأيت منها نسخ أخرى، يعني في منطقتنا أو حتى في البلد في السعودية، لكن الله المستعان. الشيخ علي الطنطاوي يقرأ كل يوم 10 ساعات، ثم يقول أنا من عام 1335 أقرأ، يعني قبل 103 سنوات. طبعا توفى الله يرحمه في 420 أو 21. يقول أقرأ كل يوم 10 ساعات كل يوم، واضربوا 10 ساعات في 30 يوم، اضربها في السنوات. يقول إذا هالكم الأمر، شفتوا أنها كبير وما بتبلعونها، عادي احذفوا نصف. يوم انحذف النصف 2,000,000 وما أدري كم صفحات. ولذلك طالع ما شاء الله موسوعة، وترى عالم شرعي وقاضي في سوريا رحمه الله أيام شبابه، معلم وقاضي. الأستاذ عبد الله الهدلق معنا. طيب عبد الله الهدلق يذكر في كتابه هذا ميراث الصمت والملكوت، وهذا من الكتب التي ما طبعت إلا قليلا، نسخ قليلة، ومن ظفر به في البداية وخلاص راح، ما أعيره. لا أبدا، ممنوع. عبد الرحمن شيل له حطوة السيارة. هذا الكتاب يذكر في هذا الكتاب أنه يقرأ 13 ساعة في اليوم. يقول بعد الوظيفة، ذكرها لي فيما بعد، يقول بعد الوظيفة والزواج قلت هذه المدة كثيرا، لكن ما تقل عن 3-4 ساعات يوميا. نبغاها هذه، نحن نبغى 3 و4 ساعات، نبغى ساعة
الدكتور البكار كان يقول لي لما كان ساكن في أبها وكان جارنا نصلي في مسجد سويا، فيقول كل ما قابلني يعني 3 أيام أسبوع أقابله، إذا حرجت وقابلته يعني وسلمت عليه، بشر تقرأ، وش تقرأ الآن في أي كتاب، كم قرأت، خلاص هذا يحرجك يخليك تقرأ. هذه من الدوافع ومنها إنشاء مكتبة في البيت، منها تنافس بين الأولاد، لكن هذا مجال آخر. مقولة أنا مشغول انتبه منها، ما عندي وقت، أنا في الدوام الصباح وفي العصر في العمل الفلاني وفي الليل في كذا وفي أوقات. حتى إن فيه مقالة للأستاذ الدكتور محمد حامد الأحمري قديما كتبها في مجلة العصر الإلكترونية، اسمها كتاب الوسادة. يعني عند النوم اقرأ ولو 10 دقائق أو ربع ساعة، بس خلها 5 صفحات، خلاص اقرأ. بعد سنة 360 يوم في 5 صفحات يطلع لك الرقم حدود 1500 صفحة، تراث كبير جدا. يعني كأنك قرأت فتح الباري. لا تستقل الأشياء القليلة. أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل. فترات الراحة اقرأ فيها. أحد الدكاترة زارنا مرة في مخيم، دكتور كان في مستشفى عسير طب أطفال، سألنا عن القراءة وكم نقرأ، وحرجنا. وطلابنا في الثانويات برضو كان عدة ثانويات مخيم، فما أجبناه إجابة شافية وتعجبه ماشي. فقال أحدثكم عن نفسي، والله ما خرجت من 3 متوسط إلا وقد قرأت مكتبة المدرسة كلها. استشاري في مستشفى عسير، مكتبة المدرسة كلها. ويقول في كتاب عند النوم، أو يحدثني شخص آخر، مجلد جنب التسريحة أو الطاولة اللي جنب السرير، أقرأ 10 دقائق ربع ساعة أكملت كتاب علو الهمة في صلاح الأمة، الدكتور حسين العفاني، 13 مجلد أظن أو 12. هذه من النماذج والكلام عن المثقفين المعاصرين. الشيخ يحيى، في ختام هذا اللقاء إن كان من توصيات ونصائح وأمور متفرغة قبل الختام وقبل الانتقال إلى المداخلات والأسئلة. وفقنا الله وإياكم. أيضا من لعلي أيضا أؤكد ما ذكره أخي الشيخ محمد من النماذج الحقيقة المشرفة في القراءة. أذكر أيام المراكز الصيفية، وقبل يمكن ما يقرب من 25 سنة أو 27 سنة، كان معنا أحد الأخوة أنهى في الصيفية قراءة سير أعلام النبلاء، كتاب سير أعلام النبلاء للإمام الذهبي. والكتاب الحقيقة رائع وجدير بالاقتناء، لأنه يحتوي على سير فعلا ماتعة. فقرأ في الصيفية سير أعلام النبلاء. كم مجلد سير أعلام النبلاء يا شباب؟ كم وصل الآن؟ هي طبعة مؤسسة الرسالة، تقريبا 30 مجلد. 30 مجلد الآن وصلت، لأنه صار الطبعة القديمة كانت 24 مجلد، ثم أضيفت بعد سنوات 6 مجلدات أخرى. هذا أخ لنا وزميل لنا في صيفية من الصيفيات، يعني أنهى سير أعلام النبلاء. وهو معروف لكم الشيخ حسن الأسمري، دكتور حسن الأسمري، لعلكم يعني تعرفونه جميعا. من يعني الأشياء اللي أختم بها ما لدي هي ذكر أسباب معينة على القراءة والاطلاع. بعد ما ذكرنا يعني هذه النماذج، هناك يا أخوان أسباب قد تعين الإنسان على أنه يهتم لأمر القراءة ولأمر الكتب. لعل من الأسباب أن يكون لدى الإنسان دافع للقراءة، وأن تحرص أن تكون لديك رغبة في القراءة لأهداف معينة. لا بد من وجود هذا الدافع. لا يأتي الإنسان للقراءة لمجرد أنه فقط يريد أن يقرأ، أو لمجرد أنه فقط يريد أن يثقف نفسه. لا بد أن يكون لديك دافع قوي، وهو أنك تريد أن تكون نفسك، وأن توسع من مدارك فهمك، وأن تخدم أمتك، وأن يكون لك شأن حقيقة. والقراءة هي تجعل الإنسان في خير دائم وفي نمو دائم. فوجود الدافع مهم جدا. الأمر الثاني وهو الحرص على تكوين عادة القراءة. والقراءة عادة من العادات، لا بد أن تحرص أن تكون القراءة عادة. تعود نفسك. إذا عودت نفسك مثلا على نصيب يومي من القراءة وحرصت على أن تلتزم به،
ثق تماما أن هذه العادة ستستمر معك. متعلق بالنقطة هذه، نقطة تكوين العادة، وردنا سؤال هنا يا شيخ اللي هو كيفية تكوين عادة القراءة، وأيضا ماذا تنصحون به من كان ضعيف القراءة ومبتدئ ليبدأ به؟ لو دمجنا هذه يا شيخ في ضمن حديثك. طيب، بالنسبة لتكوين عادة القراءة يا أخوان، أن الإنسان يلزم نفسه يوميا بقدر معين مثلا من الوقت أو من الصفحات لقراءتها. الزم نفسك يوميا، حدد لك وقت يوميا مثلا تقرأ فيه، مثلا بعد العصر مثلا تأخذ ساعة أو ساعتين، أو مثلا بعد العشاء. هذا الوقت يعود لك أنت حسب جدولك أنت، الوقت المناسب لك تختار فيه الوقت الذي تقرأ فيه، ولكن من المهم أنك تلزم نفسك بهذه القراءة. تحرص على أن تختار الكتاب المناسب معك الذي يساعدك على القراءة، خاصة في البدايات. يحرص الإنسان على كتب تناسب عقله وسنه، مثل ما يقال لتفتح شهيته على القراءة. وأرى أنه من الكتب التي ممكن الإنسان يبدأ بها، وهذا ما عرفناه سابقا من يعني أساتذتنا وعلمائنا، أنه مثلا الإنسان يبدأ بالكتب الأدبية اليسيرة، مثلا كتب الشيخ علي الطنطاوي، مثلا من كتب الشيخ علي الطنطاوي رجال من التاريخ، قصص من التاريخ، صور وخواطر. هذه بعض الكتب التي ممكن الإنسان يعني يبدأ بها. أيضا بعض الروايات الإسلامية الهادفة، هذه مما تفتح شهيتك على القراءة. من الكتب الجيدة ممكن التي تساعد الإنسان على القراءة كتب الإمام ابن القيم، وهي سهلة في أسلوبها وفي مضمونها. تبدأ بالجواب الكافي، الداء والدواء، تبدأ بإغاثة اللهفان، الوابل الصيب. هذه كتب سهلة في قراءتها. فإذا انطلقت نفسك في القراءة، فبعد ذلك لك أن تتدرج إلى الكتب الأعلى مستوى من ذلك. اختيار الوقت المناسب ذكرناه، وتهيئة الجو المناسب. القراءة في الكتب التي تحفز للقراءة، مثلا أذكر 3 كتب على عجل. المشوق إلى القراءة وطلب العلم للعمران، علي العمران، نعم علي العمران. من الكتب أيضا قيمة الزمن عند العلماء للشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله. وأيضا كتابها الآخر الأعلى منه صفحات من الشدائد والتحمل من أجل العلم. يعني هذا باختصار حول هذه النقاط، وإن كان قد تفوتنا الآن بعض النقاط الأخرى، لكن لعل فيما ذكر إن شاء الله الخير والبركة. شكرا الله لكم شيخ يحيى. شيخ محمد، إن كان من خاتمة وقبل الخاتمة، يعرف عنكم يا شيخنا باهتمامكم بجانب المذكرات، كتب المذكرات الشخصية والسيرة الذاتية. وأيضا أذكر شيخنا تذكر عن على طاري الهدلق وكتابه هذا، تذكر عنها معلومة لعلك يا شيخ تريدها في الإجابة. وأيضا أنا أذكر في أحد المعارض التقيت بالشيخ عبد الله هدلق وسألته، له كتابين، هذا الكتاب والكتاب الآخر الهادي والهادي، فسألته يعني كانت موجودة في المعرض، قال لا. قلت طيب أنا أعرف أنها نفدت من أو يعني شرفت عن نفاد، هل ستعيد طباعتها؟ فذكر أيضا بأنه لا يرغب ولا ليس لديه نية يعني من الأساس. فيما يتعلق شيخنا بالسيرة الذاتية والمذكرات، حبذا لو أتحفتنا بحديث عنها وعن أهميتها وعن أفضل ما كتب فيها وحول ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لمجال السير الذاتية والمذكرات والرحلات كذلك، هي فن مستقل وقائم بذاته مع كثرة يعني إصدار الكتب فيه، وهو يتعلق بجانبين من التراث. يتعلق بالتاريخ، لأنه يعني يعرض تاريخ الشخص نفسه، يعرض تاريخه ويتكلم عن حياته. وأيضا له تعلق كذلك الرحلات المذكرات، ويتعلق بجانب آخر اللي هو أحيانا لا يتكلم عن ذاته وإنما يتكلم عن جيله، ويشارك هو بأشياء داخل هذه الفترة التي عاشها. هذه النقطة الأولى اللي هو الجانب التاريخي. تتعلق من جانب آخر بفن آخر اللي هو الأدب، أو بعلم آخر الأدب، وهو أن يعني السير الذاتية والرحلات والمذكرات يعني ليس فيها جانب تأصيلي أو إحصائي
أرقام وتواريخ وكذا وكذا، لا، خاصة الأرقام ما يحتاج لها، إنما هي على سليقته وعلى طبيعته في الكتابة، فهي تشمل جانب التاريخ وجانب الأدب. يقول الهدلق لما ذكرني الشيخ عبد الرحمن مقولة للهدلق في هذا الكتاب عن موسوعية الرجل، لما قلنا أنه يقرأ 13 ساعة في اليوم، يقول: قرأت في السير الذاتية ما يقرب مما يملأ قبة الصخرة اللي في القدس، نسأل الله أن يفك أسرها ويعيدها إلى الإسلام والمسلمين، ما يملأ قبة الصخرة، كتب في السير الذاتية، وله فيها شأن وحديث عجيب ذكره حتى في هذا الكتاب، نقاط من أو معلومات وفوائد من السير الذاتية ونتف. أما أشهر كتب السير الذاتية والمذكرات فذكرها الهدلق أيضا، اللي هو كتاب الأيام لمن؟ طه حسين، و70 ميخائيل نعيمة، 3 أجزاء صغيرة. وذكر كتابا ثالثا نسيته، إذا أحد يذكره منكم. حياتي لأحمد أمين. نعم، هذه الثلاث السير الذاتية. أيضا كتاب أو ذكريات الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله، وهو أديب بليغ رحمة الله عليه، في كم مجلد أو جزء؟ 8 أجزاء. نعم. رحلتي الفكرية ذكرناه قبل قليل لمن؟ الدكتور عبد الوهاب المسيري، وفي مختصر له ثمار المعرفة في رحلتي الفكرية للمسيري للدكتور عمرو شريف اللي يكتب عن الإلحاد. هناك أيضا رحلات الشيخ العلامة معالي الشيخ محمد ناصر العبودي اللي له حلقات في الإذاعة قبل الظهر الساعة 11 أظن يوم الثلاثاء، ويعاد في الليل ما أذكر أي ليلة. كيف يا شيخ؟ يوم الخميس ليلا تقريبا. رحلاته عجيبة في العالم العربي، وهو يتبع لرابطة العالم الإسلامي، وما شاء الله يعني يكتب كل شيء ويؤلف، ما يخزنها في نفسه ويقول، وإنما كتب كل شيء أو كتب كثيرا من الأشياء. آخر شيء صدر له العام الماضي أظن في دار الثلثية كتاب في خدمتي أو كذا، يعني في العمل 70 عاما، 3 مجلدات أو 4 نسيت. أيضا رحلات الدكتور عبد الله الهدلق 20 مجلد، عفوا الدكتور عبد الله الأهدل، عبد الله قادري الأهدل، 20 مجلدا لكنها مجلدات صغيرة، سعرها ب200 ريال أو كذا، حتى استغربت سعرها واشتريت، قلت إن شاء الله أنه ناسي البائع، وبعدين بكيف يبيع للناس 400 و500 بكيف، لكن وجدت أن السعر هو نفسه. حياة في الإدارة غازي القصيبي، الجزء الثاني اسمه الوزير المرافق. نعم. ابن القرية والكتاب للدكتور يوسف القرضاوي، صدر منها 4 كتب ضخمة، 4 كتب. هكذا علمتني الحياة، رحيق العمر، مكتوب على الجبين، هذه 3 سير ذاتية لمن؟ الدكتور جلال أمين ابن أحمد أمين الأديب المشهور. رحلات الحج لعلماء السلف، كتب كثيرة كتبوا فيها العلماء، سواء من علماء المغرب العربي أو المشرق الإسلامي أو الشرق الأوسط، كتبوا كثير في رحلات الحج، وهذه ذكرها الشيخ عبد الكريم الخضير في شريط له عن رحلات العلماء في الحج، ذكر والله شيء عجب، عودوا لها. رحلتي إلى الحجاز للشيخ من؟ العلامة محمد الأمين الشنقيطي. نعم، عجيبة جدا، وذكر المنجد الشيخ المنجد ذكرها في شريط قديم، واشتريت الكتاب على ضوء كلام الشيخ المنجد. مذكرات سائح في الشرق العربي للشيخ أبو الحسن الندوي، وله أيضا مسيرتي في مسيرة الحياة 3 أجزاء جميلة جدا. وهناك من ألف كتبا في السير الذاتية مؤخرا، يعني في خلال السنتين القريبة هذه وغيرها. هذا فن جميل جدا ورائع، إذا قرأت في أحد فنون العلم وشعرت بشيء من التعب والإرهاق، افتح واحد من كتب السير الذاتية وستنطلق في القراءة ولا تشعر بتعب، لأن ما هي معلومات تبغى تخزنها وتحفظها، لا، هي مجرد يعني علم تقرأه، قد تستفيد منه بلا شك، لكنها لذيذ جدا وعذب. كتب التاريخ كذلك، وهي قريبة من هذا الشأن. تفضل. شكرا الله لكم شيخ محمد والشيخ يحيى. الآن نأخذ بعض المداخلات اللي وصلت إلينا. الشيخ يحيى
كان شيء تلاصق بس. صوتي طيب. الله يكتب لكم الاجر للشيخين الكريمين ولك يا شيخ ينفع بكم في هذا اللقاء. حقيقه ما ودي اخذ الوقت يعني تقريبا 7 يعني ملاحظات او اضافات، وعندي طلب المشايخ الفضلاء. اولا زياره المعرض يعني فرصه حقيقه ما تعوض، فمن استطاع يعني ان يزوره قدر الاستطاعه او يجتمع هو بعض اصحابه يمشون بر مثلا اذا كانوا مطفرين او كذا، المهم انهم لا يفوتونه. وكما قال الشيخ محمد من استطاع ان يكون له يعني زيارتان، زياره في بدايه المعروض زياره في نهايته، حتى ياخذ الجديده في البدايه ويطلع، وياخذ الرخيصه في النهايه، وعاده الرخيصه تاتي في النهايه. كيف اسوي هذا يا شيخ؟ كذا طيب عشان المكرر. لا. فالمهم لا يفوت هذا الشيء. طبعا هناك دور متخصصة في يعني فنون معينة، مثلا في الرواية هناك دار رواية وجميلة جدا وممتازة والقائمون عليها من الأخيار والفضلاء، وهناك روايات يعني بديلة جدا للروايات الهابطة، يعني تستطيع تضعها بين أولادك في بيتك، مع أخواتك، مع أهلك، أيضا أنت تستفيد منها، لكنها حقيقة جميلة جدا. اشتريت منهم ما يقارب تقريبا 700 أو 800 ريال وطرحتها في البيت، ولا سبحان الله أجدها عند أولادي مع أنه ما يحبون القراءة، لكنهم سبحان الله يعني أعجبوا بها كثيرا. والرواية تعرفون يعني لها أسلوب جميل، حتى أذكر كتاب أيام من حياتي لزينب الغزالي بدأت أقرأ فيه يمكن الساعة 11، وكان عندي دوام أصلا الفجر، فما استطعت والله أن أنام حتى أكملته قبل أذان الفجر من جماله. هذه جمال الروايات والأسلوب القصصي، وخاصة لما يروي الأحد مثلا سيرة الذاتية. في دار الرواية موجود فيها الأخ عبد الله القرقاح والمشرف عليه، جيد من أراد الروايات للبيت أو كذا. أيضا عندهم بعض الألعاب الذكاء وتغني عن البلاي ستيشن وعن الأيباد وعن الجوالات هذه، الله المستعان. أيضا عدم الاستكثار من الكتب، كما قال المشايخ لا أن تضع لك خطة قبل أن تدخل إلى المعرض. قد تجد كتب لم تخطط لها، لكن هذه لا بأس. وأيضا أن تضع لك خطة في القراءة، وكما قال المشايخ ذكروا نماذج من العلماء والفضلاء الذين يقرؤون. أنا سمعت الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله يقول أعلم عن بعض الناس أنه يقرأ 15 ساعة يوميا، وهو يتكلم عن نفسه بس يذكرها بصيغة المجهول وهو الذي يقرأ ما يقارب 15 ساعة يوميا. حتى جئت وأنسق معه في لقاء في إبها، قال إذا عندك 24 ساعة زائدة فوق أيام الأسبوع جئتكم، لكن يقول والله ما عندي مجال، مع سبقه ومع عبادته ومع جهده وبذله. أيضا أن هناك كتاب للبرنامج العلمي من أراد أن يراجعه قبل أن يذهب للمعرض، وهو مفيد في جانبه، مع أنه يعني ألفه صاحبه يظن الناس كلهم مثله، هو الشيخ ذياب الغامدي، كتاب اسمه البرنامج العلمي، ويضع يعني مستويات معينة، لكن قد تستفيد من الكتب التي ذكرها قبل أن تذهب في كل فن تريده. أيضا من ذهب إلى معرض الكتاب فأوصيه بكتابين حقيقة، هذان الكتابان هما من الدرر النادرة التي من قرأها لن يمل منها. أما أحدها فهو كتاب كبير جدا، وهو في التفسير لما يسمى بتفسير النابلسي، كتاب جديد ألفه الشيخ محمد راتب النابلسي، ويأسرك حقيقة من المقدمة قبل أن تدخل في تفسير الفاتحة والبقرة. والرجل تعرفونه يعني رجل عالم حقيقة خاصة في التفسير، وكتاب أظنه ما يقارب 7 مجلدات، لكنه من أجمل ما كتب في التفسير، وخاصة في التدبر في آيات الله في الكون، ويأتيك بحقائق علمية جميلة جدا. لكن قبل أن تقرأ الكتاب اقرأ مقدمة الشيخ خاصة حتى تعرف طريقته وأسلوبه في الكتاب. وأيضا كتاب لأنك الله، كتاب صغير لكنه حقيقة كتاب يحلق بك في ملكوت الله جل وعلا، لأنه يتكلم عن أسماء الله الحسنى ويذكر عليها، خلاص دقيقة بس، ويذكر عليها بعض النماذج موجودة الآن في مكتبة الرشد لكن لو وجدته. أيضا يا إخوة مما يحفزك على القراءة أن يكون لك مكان جيد في زاوية من زوايا البيت أو في غرفة أو كذا، وتجهزه وترتبه ترتيب وتجعله بعيد عن الإزعاج والضوضاء. يعني لا يمنع يا إخوة أيضا
أن يقتني الإنسان المكتبة الإلكترونية سواء على جواله أو على جهازه، على اللابتوب، على الآيباد. ما المانع أنك تقتني 1000 كتاب تحملها على جهازك إذا كان جهازك تحمل، أو تأخذ المكتبة العلمية اللي هي 1 تيرا فيها حوالي 50,000 كتاب إذا كنت ممن يتوسع في مثل هذه الأمور. أخيرا يعني من باب الفائدة، هناك كثير من الجهات تمنح كتبا من أراد أن يستفيد منها، كالإفتاء. إذا ذهبت إلى الرياض ادخل إلى الإفتاء ويدلونك على مكان دار الكتب، تعطيهم إذا كان معك وثيقة مثلا تخرج من الجامعة سواء بكالوريوس أو ماجستير أو دكتوراه يعطونك، أو تعطيهم بطاقتك فقط ويعطونك عندكم يا شيخ؟ إذا عند الشيخ في الإفتاء يا شيخ تمرون عليه بدل ما تروحون للرياض، جزاه الله خير. وأيضا رابطة العالم الإسلامي، أيضا وزارة الشؤون الإسلامية لو تقدم ممكنها. أخيرا طلب للمشايخ، وإن شاء الله أنهم الأخير يا شيخ طلب ما هو مداخلة، إن شاء الله أنهم يردوننا إن شاء الله ويعطونا موعد في لقاء كيف تقرأ الكتاب أو كيف تقرأ كتابا. قرأنا لكن يعني ليس قراءة مثل هذه الكتب مثل لقاء المشايخ والاستفادة منهم، فلعلهم يلبون طلبنا عن طريق الإخوان في اللجنة العلمية. أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والقبول، ينفعنا وإياكم بما قلنا وسمعنا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حقيقة قبل أن نبدأ فيما عندي هي 4 فوائد هزيلة على هامش المحاضرة، ثم 4 أسئلة سريعة يعني لعلها تفيد نوعا ما. حقيقة يشكرون الإخوة في مكتب الدعوة كثيرا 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 على هذه المبادرة، وكذلك المشايخ الفضلاء كتب الله أجرهم وجزاهم الله خيرا. هذا شيء جديد على مستوى المنطقة ولله الحمد والمنة، وأنا جايكم الخميس تروني غازي عليكم من هناك يعني. الله يبارك فيكم. هنا بس بعض الفوائد السريعة يعني أبدأ بها حتى يعني الأسئلة تنتقل للمشايخ ويعلقون عليها بما يرون بعد ذلك. يعني من الفوائد أيها الأحبة، إذا أعددت مكتبتك أو أردت أن تعد مكتبة احرص كما قال المشايخ على الكتب في الفنون، لكن ابدأ بالإيش؟ كتب المبتدئين أو الكتب العامة اللي يعني تغطي غالبية الفن، فلا يقبح بشاب يريد أن يبني مكتبة أو فيقبح بشاب يريد أن يبني مكتبة ألا يكون عنده يعني شيء عام يغطي غالبية الفنون، لكن كما قلت تكون الأشياء الخاصة للمبتدئين أو عموميات في مجلدات بسيطة ما تثقل على مكتبة الواحد. ثم الفائدة الثانية، احرص ثم احرص ثم احرص على ألا تؤخر توجهك إلى تخصص معين. ينبغي للشاب يعني من بداية دخوله إلى الجامعة أن يوجه نفسه إلى تخصص معين في القراءة، حتى ولو لم يكن هذا مجال مثلا دراسته أو لم يكن هذا التخصص مجال يعني عمله أو شيء من ذلك، يكون عنده اهتمام يركز عليه وينطلق فيه. ثالثا، حقيقة لا يعني هذا أن نقول خذ في كل الفنون وكذا وخذ بالسلم سلم التعلم وخذ كذا خذ كذا، أن الإنسان يكبت رغبته في الحرص على الجديد والدهشة والإمتاع، يوازن بين هذه وهذه، لأن أحيانا الضغط في جانب معين يولد النفرة والاتجاه إلى جانب آخر. رابعا، يعني من الأشياء الجميلة جدا لا تغتر كثيرا بما يقال أفضل وأفضل وأفضل، وقد يكون بعض الناس يقول أفضل كتاب يعني كتاب في التخصص الفلاني هو الكتاب الفلاني، وسبحان الله قد أتى بعده 2 و3 و10 مما هو أفضل منه يعني. فالحرص على السؤال الدائم والانتباه للجديد وكلام المتخصصين في الفنون يعفي الإنسان ويريحه من كثير من التعب الذي يجده بعد ذلك. هذه الفوائد السريعة، والأسئلة 4 برضو. اسمحوا لي مشايخ. السؤال الأول، هناك كتب محققة مرات، مثلا أضرب مثال وإن كان ليس ملحوظا عليه، مثلا سبل السلام يا شيخ، تجد أن الطبعة الفلانية وكانت هذه أفضل طبعة، ثم جاء بعدها الطبعة الفلانية، ثم جاءت الطبعة الفلانية، ثم التي بعدها، وكلما جاءت طبعة قالوا أحسن مما قبلها، يبادر كثير من الناس إلى شراء الجديدة والتخلص من القديمة أو إضافتها مع القديمة، مع أن في الغالب ليس هناك زيادة أصلا في متن الكتاب ولا في نصه. السؤال الثاني، هناك كتب يعني كتب أسميها كتب فقاعية، خصوصا مع معارض الكتاب يأتي الكتاب كالفقاعة الضخمة العظيمة تسر وتغر الناظرين، ثم تجد بعد فترة قليلة لا والله أنها ما لها تلك القيمة أصلا، أو أنها ذهبت مثل ما ذكر المشايخ بذهاب يعني ذهبت قيمتها بذهاب المعرض أو ذهاب الظرف المعين إلى آخره.
فيعني نريد رأيكم في هذا. السؤال الثالث، نريد نسمع كلاما عن مرض النهم الشرائي يا شيخ، موجود هذا. رابعا، أيضا يعني من الأشياء التي نريد نسمعها منكم، هل هناك مؤلفين مميزين محققين مميزين؟ وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. شكر الله للمشايخ الفضلاء. وفيما يتعلق بنقطة ذكرها الشيخ يحيى جزاه الله خير في الكتب والمصادر التي تفيد طالب العلم فيما يتعلق بنقطة ذكرها الشيخ يحيى في المصادر والكتب أو المراجع المناسبة ليستفيد منها طالب العلم في بناء مكتبته. أتذكر يعني كتابين، الكتاب الأول اللي هو الطريق إلى النبوغ العلمي للشيخ صالح آل الشيخ، وهو تفريغ لبعض محاضراته، وأيضا راجعها الشيخ وطبع مؤخرا وتوزعها الوزارة. الكتاب الثاني وهو كتاب السبل المرضية لطلب العلوم الشرعية للشيخ أحمد سالم. هذا الشيخ أذكر الشيخ عبد الله شهراني رحمه الله أثنى عليه في منهجيته الأولى في طبعتها القديمة. الطبعة الحديثة مزيدة ومنقحة وجيدة، وفي بعض فصوله يعني استكتب فيه بعض المختصين، فلم يعمل عليه لوحده وإنما أيضا استفاد من مختصين، إضافة لما يتعلق بالشيخ صالح الشيخ، وهو أيضا له ألبوم صوتي يباع في تسجيلات الراية في الرياض مخرج 14، اللي هو ألبوم مكتبة طالب العلم، حوى أشرطة كثيرة ومحاضرات كثيرة فيما يتعلق بالجانب هذا، ناقش مواضيع مهمة جدا. والشيخ عبد الحكيم الخضير والشيخ صالح الشيخ من أفضل، نقلا عن بعض المختصين، من أفضل من تحدث عن منهجيته العلمية لطالب العلم. عندنا بعض الأسئلة المتفرقة، لعلنا نبدأ من الأسئلة الأخيرة بشيخنا الكرام. ما أدري شيخ يحيى والشيخ محمد كيف طريقة بنطرح السؤال ولا ايوه نطرح السؤال وكل واحد يعني يفيد ما عنده. اختار السؤال ويجيب عليه. السؤال الاول يا شيخ اللي هو كتب المحققه عده مرات، وذكر مثال سبل السلام والحل هذه الاشكاليه. ما دام الحديث في شأن طالب العلم، فمثل هذه لابد أن يتحرى، إلا إذا اشترى الكتاب سابقا فما يعفى من أن يشتريه مرة أخرى إذا التحقيق يعني يشعر أنه يحتاجه وأنه بحاجة إلى هذا التحقيق، فيتخلص من الأول، يضعه في مسجد أو يبحث عن أحد، مثلا في من يهتم بتوزيع الكتب حتى في خارج المملكة، كتب أهل السنة والجماعة، الكتب الموثوقة، يكون لك فيها أجر وتشتري الكتاب الجديد وتقتنيه، مثل تحقيقات محمد حسن صبحي الحلاق رحمه الله اللي توفى قريبا، فتحقيقاته رائعة جدا ومفيدة. هناك تحقيقات مثل تحقيقات الشيخ المحدث ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه كذلك، هذه مهمة جدا، خاصة أقصد الكتب الشرعية. الرسائل العلمية في هذه الكتب الشرعية أيضا مفيدة ومهمة، لأنها تعرض على عدة عقول، الباحث يبحث في النص تحقيقه من عدة مخطوطات ثم أو من عدة نسخ، ثم أيضا يعرض على المناقش على المشرف قبلها، ثم عدة مناقشين، يستفيد من آراء ناس آخرين، فكلما كان أيضا رسالة علمية أحيانا يكون أكثر فائدة وأكثر دقة. تحقيقات مثلا إحسان عباس، تحقيقات محمود شاكر رحمه الله أو عبد الصبور شاهين، تحقيقات كثيرة جدا مهمة ومفيدة لطالب العلم يتتبعها. لكن أن نضرب أمثلة كثيرة يؤثر على الوقت الآن، وأيضا كما قلت لكم العودة إلى مذكرة الشيخ عبد الكريم الخضير، كيف يبني طالب العلم مكتبته، عد إليها، بقي على المعرض 5 أيام، يمديك مر عليها مرور سريع، الكتاب اللي يهمك واكتب المعلومات اللي حوله، أشهر تحقيق، أفضل تحقيق، أفضل طبعة، من أجل هذا يعني لعله مفيد. الأسئلة الأخرى يا شيخ الأربعة. أيوة كراني نسيت. الكتب اللي عليها ضجة. مثلا مثال، أنا ما أريد أن أذكر بعض الأسماء، لكن خليني أقول مثلا ما بعد السلام بضجة. أحيانا هناك فعلا كتب تثير ضجة في المعرض، وقد أشتريها أنا أو تشتريها أنت ولا نستفيد منها شيء، فدعها، إلا إذا في اهتمام بهذا الجانب اشتريها، ولو تأخر مثلا
قراءتها لوقت بعد أشهر أو كذا لا مانع، لكن ليس معنى ذلك أنه كل من في المجلس يهمه ذلك الكتاب. قد لا يهمنا كلنا، يهم 1 أو 2 أو 3 أو 10 فقط، أو المتابعين، كل لا يهم إلا شريحة. فما هو كل من وجدناه يوصي بهذا الكتاب أو يتكلم عنه أنه يصلح لي ولك ولفلان وفلان وفلان، لا، يصلح لفئة. فلذلك يعني كما قلنا دون الكتب التي تحتاج، أو صدر كتاب انظر إلى مقدمته، كما يقول الشيخ بكر أبو زيد، ما أدخل رحمه الله ما أدخل كتابا في مكتبتي إلا بعد ما أنظر إلى مقدمته أقرأها وخاتمته والفهرس. إذا أمداك أنك تقرأ شيء من مباحث الكتاب داخل الكتاب، تنظر في طريقة المؤلف، أمر جيد. الوقت ضيق عندك ولازم تمر على أكثر من دور، فعلى الأقل المقدمة والخاتمة لتعطيك نظرة عن هذا الكتاب، فلا تتبع الموضات. إذا في كتب عليها ملاحظات وقام المشايخ يتكلمون، تأخر شوي في الشراء لهذا الكتاب. يمكن في نقد فعلا، يعني الكتاب عرض أمورا سيئة، يعني بدأ يتأثر بمذاهب فكرية منحرفة أو توجهات ضد منهج أهل السنة والجماعة، إذن دعه، ابتعد عنه. ولذلك العلماء منهم الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله يقول: إذا في كتاب عندك في مكتبتك سيء، كتاب سيء أو كتاب أنت تحتاجه، يعني أنت تبحث مثلا في الأشاعرة، فلازم تأخذ كتب الأشاعرة عشان تنقدها وتنقل من كتبهم هم بكتابتهم، فلا بد أن تكتب على غلاف الكتاب الداخلي أو الخارجي، تكتب عليه هذا الكتاب يحوي عقيدة كذا، من باب الأمانة العلمية ومن باب نعم شيء. أقول حتى لو مات. نعم، وحتى لو مات يأتي ورثته، أو لو يعني أهديت المكتبة إلى جامعة أو أهديت إلى يعني وقفا أو شيء، وإذا به الكتاب ما يدرى عنه فيقرأ فيه الناس: لا، هذا الكتاب كان في مكتبة فلان، أكيد أن الكتاب موثوق، فيتأثر الناس بما فيه. فلا بد من الحذر والتنبيه على هذه النقطة. النهم الشرعي لا تسألني. نسأل واحد عند الشيخ يحيى يعني لعله يجيب. نعم تفضل. والله يا اخوانا فعلا هذا الامر موجود، انه يوجد طائفه من الاخوه لديهم نهم شديد في الشراء واقتناء الكتب، ويعني السعي الى تكوين مكتبه ضخمه. الحقيقه انه يحتاج الانسان يراجع نفسه، ويعني يدقق في هذا الجانب، والا يندفع لشراء الكتب. إنما يحرص الإنسان ويكون عنده قاعدة يسير عليها: أني لا أخذ إلا الكتاب الذي أرى أني فعلا سأقرأه، وأن الكتاب الذي أحتاجه وسيفيدني. لأن البعض يسعى يعني بناء في الشراء من أجل أن تكون عنده أكبر مكتبة، أو تكون عنده المراجع، أو تكون عنده كذا. طبعا كل إنسان أدرى بحاله، لكن أقول لا يعني الإنسان يندفع وراء هذه الرغبة، لأنه قد يعني يسرف بأموال كثيرة في الشراء ثم لا يقرأ هذه الكتب. ويعني ربما أنه كان هناك ما هو أولى الإنسان يبذل ماله فيه، قد تنفع بهذا المال غيرك. الأمر الآخر أنه الإنسان يحرص أنه لا يشتري إلا الكتاب الذي يعني يقينا لديه يعني رغبة في قراءته، وأنه سيفيده، وأنه الكتاب المناسب له. قد يخالف بعض الأخوة في هذا الرأي ويقول: لا، دعه يشتري ويكون له مكتبة فسيقرأها في قابل الأيام. أنا أقول هذا الأمر يرتبط أو له ضابط، النهم في الشراء، وهو يعني قد تعذر في هذا الجانب، وهو النهم في الشراء إذا كانت قراءاتك اليومية تنمو وتزيد. إذا كنت والله يوميا تقرأ ما لا يقل عن 2 3 ساعات 4 ساعات، فأقول اشتري الكتب. أما إن كنت تكدس الكتب لديك على الرفوف، وقراءتك في تراجع، لا تقرأ يوميا إلا يعني نصف ساعة ثم تمل من الكتاب، فتنتبه لهذا الجانب. وهنا أنبه إلى نقطة مهمة للأخوة ما ذكرتها من قبل، وهي يا أخوان نحرص الكتاب الذي تبدأ في قراءته احرص على أن تختم قراءته،
لأنه هذا مشكلة توجد عند بعض الشباب، وهو أنه يبدأ في الكتاب فيأخذ فيه صفحات ثم يمل منه فيغيره بكتاب آخر، وهكذا تجد أنه متذبذب لم ينهي كتابا معينا. يعني وجد أن من أجدى الطرق وأنفع الطرق في القراءة هي أنك تمسك الكتاب هذا ولا يعني تنتقل منه إلا بعد أن تفرغ منه تماما، إلا إذا استطعت أنك تلم بأهم ما فيه من البدايات وكذا وتستعرض البقية، فهذا شأن آخر. أنا طلت في الإجابة على هذا السؤال. أجاب الشيخ خلاص. طيب الشيخ طيب لعلي أجيب سريعا على هذا السؤال، وإن كان يحتاج أنك يعني تستدعي الذاكرة، وهي هل هناك مؤلفون متميزون في مؤلفاتهم وكتاباتهم؟ بلا شك يوجد في أمتنا سواء من القدامى والمعاصرين مؤلفين متميزين وأصيلون في كتاباتهم وكتاباتهم متميزة. مثلا لو أحببت أن أذكر من الكتاب المعاصرين مثلا لكتبهم يعني مميزة، مثلا أنور الجندي من المفكرين المعاصرين المميزين. لدينا أبو الحسن الندوي، لدينا مثلا دكتور يوسف القرضاوي، لدينا من كتاب مجلة البيان الشيخ محمد العبد، صالح الدلال، سامي صالح الدلال. لدينا يعني من مشايخنا الشيخ سلمان مثلا كتبه مميزة. أستطيع أن أقول كتب محمد قطب أيضا مميزة. يعني الحقيقة في كتاب كثير أصلاء حقيقة متميزين وتأليفاتهم رائعة. يمكن الشيخ محمد أيضا قد يكون عنده إضافة في هذا الجانب في الكتاب المتميزين، لكن الآن مثل ما ذكرت العجالة هذه قد لا تسعفنا في هذه الذاكرة. بالنسبة للكتاب المتميزين الذين ذكرهم الشيخ يحيى، أيضا الدكتور محمد حسين له كتب مميزة جدا، منها حصوننا مهددة من داخلها، الإسلام والحضارة الغربية، هذان أشهر كتابين له، وهناك كتب أخرى. كتب عبد الحميد بن باديس داعية الجزائر والعالم السلفي، كذلك محمد البشير الإبراهيمي، وهذا تكلم عنه الشيخ بكر أبو زيد عن هذين العالمين، وتكلم عنهم إبراهيم السكران في كتابه الماجريات. أيضا كتب أو تحقيقات الشيخ، كتب ومؤلفات محمود شاكر رحمه الله، كتب كثيرة جدا، لكنها مع الوقت تنمو عندك، يعني ليس شرطا أن تحيط بها كلها في هذا المعرض. أيضا بالنسبة للنهم في الشراء اللي تكلم عنها الشيخ يحيى، جميل جدا ما ذكره، وفعلا الإنسان يحتاج إلى أن يعني يضبط نفسه في الشراء. قد يعذر من يريد أن تكون مكتبته أو يفكر أن تكون مكتبته فيما بعد مزارا أو مكان لرواد العلم، أن يعني يكون عنده ديوانية وتكون مكتبته مفتوحة للمطالعة للقراءة للبحث، فقد يعذر في مثل هذا الجانب. مع أني أذكر كلام الشيخ المنجد يقول: لا تعب على من يشتري كتبا، ولذلك يقولون تنفق كتب كثيرة نقود كثيرة جدا في أمرين اثنين ولا تعب على صاحبهما: الكتب والطيب، الطيب والكتب، لا تعب على صاحبهما. طيب، يسأل عن دار الميمان. دار الميمان لها كتب خاصة في الأمور المالية الفقهية، رسائل علمية جميلة جدا، وموسوعة الشيخ أو مجموعة مؤلفات الشيخ عبد الرحمن بن السعدي رحمه الله، إلا أن الأسعار فيها غلاء، صحيح فيها غلاء، وإن كنا لا نريد الحقيقة أن نسمي أسماء دور، لكن فيه غلاء، ويعني غيرهم عندهم غلاء أكثر كذلك. من دار الشروق يعني بدأت السنتين الأخيرة يعني تضرب بالأسعار في يعني القمم، لما وكانت الأسعار يعني قريبة جدا، فلذلك الواحد ينتبه للقراءة.
أو الشراء. أنسب أوقات القراءة هي حسب وقتك أنت. يعني مثلا إنسان يقول دوامي الساعة 8 وعندي وقت ما شاء الله من بعد الفجر وما أنام، طيب اقرأ، وفي مقدمتها القرآن، هذا ما في شك، لكن عندك وقت أيضا اقرأ. اقرأ مثلا في العصر، في الليل، هذا يعني يخضع لوقتك أنت ولحياتك أنت وعلاقتك بمن حولك بالأعمال التي تقوم بها. هناك وقت فراغ أو وقت يعني متسع ليس لا يضايقه شيء آخر، اجعله وقتا للقراءة، واجعلها شيئا مهما من جدولك اليومي، ضروري جدا، ما نقول إنها أوقات فراغ فقط. الكتب الأساسية الفكرية عرض لها الشيخ يحيى من البداية، من الأول لما ذكر المراكز المهمة جدا اللي هي مبنية على أصول أهل السنة والجماعة، ويؤلفون في الكتب الفكرية أو أكثر كتبهم في هذا المجال، مثل تأصيل ومثل الفكر المعاصر وتكوين ورسالة البيان. هؤلاء كتبهم مميزة وفعلا جادة، ويحرصون على أن تكون في الأشياء المثارة في العالم الإسلامي في وقتنا الحاضر، يعني من أجل أن يعالجوا هذه القضية، استكتاب المشايخ والعلماء وطلبة العلم لمناقشة هذه الأمور وللكتابة فيها، فتكون رائعة جدا في توقيتها، واحرص على زيارتها والشراء. ليس معناه أنك تشتري كل ما صدر عنهم إلا لإنسان متخصص أو يكون مرجع فيها فقط، أما غيره لا، يهمني منها كتابين ثلاثة خلاص اشتريها. وأيضا بعد الاستشارة، طريقة التوفيق بين التخصص العلمي والقراءة العامة، قد يكون أحدنا مثلا طبيبا في المستشفى، قد يكون مهندس، قد يكون وظيفته مثلا في أي الدوائر الحكومية غير التعليم مثلا، أو معلم، والقراءة الأخرى يعني يقول أحيانا لا أجد لها وقتا أو كذا، فهذه نقول لا، ستجد وقت بلا شك. إن مر عليك أسبوع أو أسبوعين ما وجدت وقت، معذور، ما في مشكلة، لكن ليس معناه طول الحياة ما معك وقت، إلا عندك وقت. لكن أحيانا لا نستطيع أن يعني نجدول أنفسنا جدولة رائعة وجدولة منضبطة، وهذا يعني خاضع لتنظيم الوقت وإدارة الوقت، لا بد أن تعتني فيه جيدا. وصيتكم للقراء والتعاون مع المختصين أو تعاون المختصين مع المبتدئين، جميل جدا للقارئ أنه يدون ما قرأه، سواء على طرة الكتاب على الصفحة الأولى أو على جوانب الأسطر داخل الكتاب، من أجل أن يعود للمعلومة بسرعة بسهولة. الأمر الثاني أقلام التظهير، مما يعني من الله علينا به في الوقت الأخير أو في الأيام السنوات القليلة هذه، أقلام التظهير تريحك كثيرا على أن تضع عناوين لها خطا أو لونا، المعلومات المهمة، الإحصاءات، القصص، كل واحد له لون أو لونا واحدا، المهم أن تحدد أشياء مهمة في قراءتك. تعاون المختصين مع المبتدئين، أول شيء أنت، هل أنت يعني تتواصل معهم أم لا؟ هذا شيء. الشيء الثاني، اعذرهم، أحيانا أنا يمر علي بعض الشباب في معرض الكتاب، إما يتصل أو يرسل رسالة أو يقابلني، وش توصي فيه من المعرض؟ المعرض يا رجل فيه مئات الآلاف من الكتب وما بستطيع استحضرها على طول كلها، يعني يبغى لها عصف ذهني، أحيانا ما يسعفك الوقت أو المكان، فلذلك لا بد أن نعذر بعضنا بعضا في هذا المجال. وأيضا تتبع الأماكن اللي أو المنتديات اللي يحرصون على الكتابة في هذه الأشياء، أو قد يوصيك وصايا عامة، المكان الفلاني فيه كتب جيدة، الدار الفلانية في كتاب مثلا كذا، في الدار الفلانية أيضا صدر عنهم وجيد، احرص على اقتنائه. لكن أحيانا لا يعرف مستواك المسؤول، سألت دكتور مثلا أو قابلت أحد المشايخ في معرض الكتاب ما يعرف مستواك عشان يجيبك، فاعذره لو لم يعطيك إجابة يعني. وهذه من ضمن الأمور اللي يذكرها الهدلق، يقول من أصعب الأسئلة علي ماذا تنصحني به من الكتب؟ يقول ما أعرفك ولا أعرف اهتماماتك ولا أعرف مستواك، كيف تبغاني أجيبك؟ أو يجيب الناس كلهم على طريقة واحدة، ما تصلح أيضا يعني. الثاني لو تعطي شيء من الأحياء يمكن لا فيها إذا إن شاء الله أول حاجة قبل الأمان. طيب الشيخ، السؤال الأخير حتى ننتقل بالأسئلة جميعها إلى الشيخ يحيى، هل من توجيه حول المكتبات المستعملة وخاصة في الرياض؟
طيب، بالنسبة للمكتبات الكتاب المستعمل، رائعة جدا هذه الفكرة، والحمد لله أنها قائمة، خاصة في الرياض، في جدة قليل كذلك، لكنها يعني حتى أن أخصص أنا والشيخ يحيى وقتا لزيارة المكتبات الكتاب المستعمل اللي خارج المعرض، لأنه يأتي عندهم نوادر، يأتي عندهم كتب كنا نبحث عنها من سنين وما وجدناها، فتجدها بإذن الله. طبعا مع البحث المستمر، ما هو مرة تمرهم في السنة، لا، يعني مثلا كل شهرين ثلاثة إما تبعث أحد يسأل عن هذه الكتب أو أنك أنت تزور هذه الأماكن، فنجد فيها الحقيقة فوائد نفيسة جدا وبأسعار زهيدة. لكن أيضا افحص الكتاب، أحيانا يكون فيه مكتوب عليه مشخمط عليه من الأطفال مثلا، مكبوب عليه عصير أو شاهي، فتلتصق الأوراق مع بعض، وهذه مرت علي في أماكن. وجدت ديوان مرة للشيخ عبد العزيز القاري اللي في الجامعة الإسلامية، عبد العزيز بن فتاح القاري أبو مجاهد حفظه الله، وجدت له ديوان اسمه شجون غريب، قديم جدا في أبها، في مكتبة قديمة وقد قفلت من زمان، فوجدت له هذا الديوان كتيب صغير يمكن سعره 5 ريال إلى 7 ريال، فوجدته لكن ملتصقة بعض أوراقه ببعض كأنه مكبوب عليه شاهي، فقلت لم أجد إلا هذه النسخة، واستغربت أن يكون للشيخ ديوان ما أعرف أنه شاعر، قلت سأخذها على الأقل أظهر بشيء من القصائد داخله ومن الأوراق، ولو فاتني شيء، وإن شاء الله أني أحصل نسخة فيما بعد، والحمد لله وجدت نسخة، زرته في بيته في المدينة وأعطاني نسخة أخرى، فهذه مهمة جدا. أعطيت واحد من الزملاء معلم في إحدى الثانويات طلبني في كتاب للشاعر اليمني محمود الزبيري رحمه الله، فطلبني في كتاب اسمه أظن مأساة الواقواق، يعني وكتاب حتى أوراقه صفر قديمة جدا، أعرته إياه وجلس عنده كم شهر، لما أعاده إلي ويا للأسف، وإذا الأولاد قد لعبوا فيه أولاده ولعبوا بالأقلام يعني داخل صفحات الكتاب، ليتها خط كذا واحد وتمشي تنقري الكتابة، لكن كأن في شيء من التعمد، والأطفال عادي يمسك القلم ويلا يحوس داخل الورقة، فهذه مشكلة يعني، لذلك الإعارة اللي يجب أن يكون فيه يعني ضبط لها. أظن شيخنا أذكر لكم يوم من الأيام ذكرت فيما يتعلق باقتناء بعض الكتب، أحيانا تكون عند المقتني نسخ ما هي موجودة عند نفس المؤلف، وهي تحصل. أذكر أحد الأخوان يذكر قصة مشابهة حصلت له في أحد كتب اقتناء لأحد كتب الشيخ عبد العزيز الجليل، ثم زاره بعد فترة يطلب منه نسخ، قال الشيخ إذا عندك نسخ أنت أعطني من هذا الكتاب. وأذكر لك يا شيخ قصة مشابهة مع الدكتور إسحاق السعيدي. الدكتور إسحاق السعدي أخو الشيخ الدكتور يحيى السعدي هنا في جامعة الملك خالد في أصول الفقه. الدكتور إسحاق تخصصه في الثقافة الإسلامية في جامعة الملك سعود، له رسالة علمية طبعا رسالة علمية طبعت في الجامعة وطبعت في وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف في قطر، اللي هو تميز الأمة المسلمة. حديثي ليس عنها، حديثي عن رسالته الماجستير القديمة اللي هي عن جمعية العلماء المسلمين الجزائريين. جمعية العلماء المسلمين الجزائريين كتب بحث عنها كامل، رسالة ماجستير. وأنتم تعرفون حجم الرسائل العلمية اللي هي عند الدكتور، الأوراق كبيرة، الأوراق حجمها 3 كبير الحجم، ظاهر ما هو A4 أكبر. أيوه المهم الحجم. أنا لأني لست أكاديميا، لأن واحد من الشباب سلم علي وقال حياك الله يا دكتور، تروني لست دكتورا، معلم. فالشاهد اللهم صل على رسول الله، وجدت الكتاب في مكتبة الشيخ إبراهيم الحديثي رحمه الله، فأخذت هذا الكتاب إعارة لفترة ثم أعدته، وهو عندي الكتاب. طلبت من الشيخ، ظاهر من الشيخ يحيى، كلمته قلت إذا الشيخ
طبع الكتاب طبعة جيدة جديدة، لأنه مطبوع بالآلة الكاتبة. الآلة الكاتبة ما هو طبعة وورد. طبعة الوورد سهلة تنقري، الآلة الكاتبة متعبة، يعني طبعات قديمة. فما طبعه في المكتبات، وإنما تركه كرسالة يطبع منها 10 نسخ أو كذا للمشرف، للمناقشين، للجامعة لازم يترك في المكتبة الكلية أو الجامعة الظاهر 5 نسخ أو قريب من هذا. شاهي أنت كمجرب 5 للمجلس، أي للدراسات العليا، أيوه، واحدة للقسم. طيب جميل. فالشاهد قليل يعني. فقلت للشيخ هل طبع الكتاب علشان نستفيد منه في الطبعة الجديدة، يعني طبعة منقحة وجيدة؟ قال لا، لكن ترى الشيخ يبحث عن نسخة، الكتاب ليس عنده، يريد أنه يطبعه. قلت طبعا هو عندي. واستحيت من الشيخ، لا بأس. والشيخ أيضا لو رآه ما في بأس، لأني أعدت الكتاب الحمد لله في مكتبة الشيخ بعد وفاته رحمه الله. الشاهد من هذا أحيانا تفقد، ويكون لك حدث معين أو قصة معينة في مثل هذا المجال، فتكون يعني كنادرة أو للتسلية فقط، وإلا قد لا يكون فيها كبير فائدة. شكرا الله لكم شيخ محمد. فيما يتعلق بالحديث عن دار الميمان وغلاء أسعارها، يعني الحق يقال من باب الأمانة، يعني أنهم يقيمون خصومات بين الحين والآخر على حساباتهم في السناب وعلى تويتر، وهم من أكثر دور النشر يعني عملا لهذا الأمر. فرغم غلاء أسعارهم، لأنهم يعني أحيانا يقدمون أسعار وتخفيضات مميزة جدا. شيخ يحيى، فيما يتعلق بالأسئلة وردت لدينا، إن كان عندك إضافة أو تعليق. أنا عندي إضافة. الإضافة الأولى فيما يتعلق باستكمال الفائدة المتعلقة بالمؤلفين والكتب. في بعض المؤلفين يا أخوان لهم سلسلة في تأليف كتبهم، وهؤلاء مميزين في طرحهم حقيقة. أذكر مثالين على في هذه العجالة. فيه الدكتور صلاح عبد الفتاح الخالدي، وله سلسلة اسمها من كنوز القرآن. من كنوز القرآن وصلت الآن تقريبا 15 كتابا، كلها يعني تدور حول يعني استنباطات الرجل ودراساته للقرآن الكريم، وكتبها مفيدة حقيقة. كتب الدكتور صلاح عبد الفتاح الخالدي، أذكر من كتبه هذه الكتاب الأول مفاتيح للتعامل مع القرآن، كتاب آخر تصويبات في فهم بعض الآيات، لطائف من القرآن، قصص من القرآن الكريم. الرجل مؤلفاته عموما جيدة، الدكتور صلاح عبد الفتاح الخالدي. السلسلة الثانية أو المؤلف الآخر الشيخ عبد العزيز بن ناصر الجليل، وله سلسلة قديمة بدت من 1411 اسمها وقفات تربوية من القرآن الكريم، رسائل يخرج بين فترة وفترة، يخرج هذه الرسائل. أذكر وصلت الآن تقريبا 27 رسالة، بدت برسائل صغيرة ثم جمعت في مجلد، ثم توالت تصدر من الشيخ مجلدات. من آخر هذه الرسائل أظنه كتاب وأسلمت لرب العالمين، إضافة إلى رسائلها السابقة حقيقة، وكلها رسائل تربوية مفيدة. التنبيه الأخير وهو مسألة القراءة في الكتب الفكرية. مسألة القراءة في الكتب الفكرية يا أخوان هذه يعني تحتاج فعلا إلى وقفة وإلى تنبيهات. لعل من أهم التنبيهات أنه الإنسان ينبغي أنه يتدرج في أخذ الكتب الفكرية. هناك كتب فكرية قوية، وكتب تناقش أوضاع معينة وظروف معينة قد لا تكون أنت أدركتها أو تعرفها. فالكتب الفكرية يحتاج لها تعامل خاص في فهمها، في معرفة توجه مؤلفها، هو يخاطب من الفئة التي يخاطب بها هذا الكتاب، فينتبه لهذه القضية. قضية الكتب الفكرية يعني تحتاج يعني احتياط معين، ولأنه أيضا يا أخوان بعض الكتب وجدت في ظروف معينة، وهذه مهمة في بعض الكتب أنه تعرف ظروف هذا الكتاب، ما هي الظروف التي نشأ في هذا الكتاب، ما الأسباب التي دعت المؤلف إلى هذا الكتاب وجعلته يعني يؤلفه. قد أنت تأخذ الأمر على ظاهرة
فتكون الصورة لديك فيها غبش وعدم وضوح، وقد يعني تحدث لديك شيء من الربكة. فهذه يرجع فيها لأهل العلم، يعني أهل المعرفة بهذه الكتب يفيدونك في هذا الجانب، والله أعلم. شكر الله لكم شيخين الفضيلين وجزاكم عنا خير الجزاء. فيما يتعلق بالكتب الفكرية إضافة سريعة، على اليوتيوب فيه محاضرات بعنوان القراءة الفكرية للدكتور سلطان العميري، الشيخ الدكتور سلطان العميري، وأيضا الشيخ عبد الله العجيري، تطرقوا لهذا الأمر، وأيضا حديث عن تجربتهم في هذا الباب، وأيضا دورة للشيخ أحمد سالم في القراءة مفاهيم آليات، أيضا موجودة على الشبكة. اللقاء هذا يختم بالشكر الجزيل لكل من حضر، لكل من شارك معنا، لكل من أضاف، لكل من داخل، لكل من سأل، وأيضا لكل من تابعنا عن طريق البث. أيضا نخص بالشكر الشيخين الكريمين على ما قدموا وأفادوا وأضافوا وأعدوا، جزاهم الله عنا خير الجزاء. في نهاية هذا اللقاء الإخوان في اللجنة العلمية يختمون هذا اللقاء. يتفضل الأخ عبد العزيز. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نشكر الله عز وجل أن يسر هذا اللقاء، ثم نشكر المشايخ الفضلاء على ما قدموا، وأسأل الله يجعل ذلك في موازين حسناتهم.